السلام عليكم ومرحبا بكم ضمن حلقة جديدة من برنامج مباشرة معكم. هذا المساء نطرح موضوع البكالوريا. كما نعلم اليوم اجتاز حوالي نصف مليون تلميذ وتلميذة عبر جهات المغرب الأربع اليوم الثاني من امتحانات البكالوريا. طبيعة الحال هذه محطة مهمة في حياة التلاميذ، ولكن المحطة كذلك ربما أو المحطات التي بدأت تشغلهم وتشغل أوليائهم وآبائهم وأمهاتهم من الآن هي محطة ما بعد البكالوريا، أي مستقبل ينتظر هؤلاء. ما هي الفرص أو الآفاق المتاحة لهم سواء في التعليم بشقيه العمومي أو الخصوصي؟ ما هي ربما العراقيل المتاحة أو المطروحة أمامهم؟ كيف يمكن كذلك تجاوزها؟ ومسؤولية كل الأطراف المعنية سواء الوزارة الوصية على القطاع، كذلك الأمهات والآباء وأولياء التلاميذ، أطر التوجيه التربوي، وكذلك المسؤولين عن التعليم الخاص ببلادنا. قبل الشروع في مناقشة هذه المحاور كما جرت العادة على ذلك أفسح المجال للحسين الزيق المكلف دائما باستقبال أسئلتكم وتعليقاتكم على مضامين النقاش في الاستوديو. تفضل سي حسين. نعم، شكرا سي جماعة. بسرعة نذكروا بوسائل التواصل معنا. عندنا الرسائل النصية القصيرة، رسالة SMS على الرقم 1818، عنوان إلكتروني مباشر اللي هو مباشرة @2.ma، أو للتفاعل مع محاور النقاش من خلال المنتديات الاجتماعية بالإنترنت، فيسبوك، تويتر، فيهم صفحات خاصة بالبرنامج كما هو مبين أسفل الشاشة. غنكونوا سعداء وحنا كندوزوا غالبية الأسئلة والاقتراحات وكذلك المساهمات اللي كيرسلوا بها المشاهدين. سي عبد الحفيظ دباغ، كاتب عام وزارة التعليم العالي والبحث العلمي وتكوين الأطر، مرحبا بك. مساء الخير استاذ جامع. مساء النور. هناك رأي يقول بأن شهادة البكالوريا ما بقاتش عندها القيمة اللي كانت عندها هذه مدة. إلى أي حد يعني صحيح هذه المقولة هذه صحيحة؟ اسمحوا لي في البداية أن أتقدم بكل المتمنيات الخالصة لكل المترشحات والمرشحين لاجتياز شهادة البكالوريا، متمنيا لهم النجاح إن شاء الله لفتح أبواب لمستقبل زاهر في التكوين في التعليم العالي بكل مستوياته وبكل قطاعاته. لا أتفق مع هذه المقولة، لأنه البكالوريا كما كانت وما تزال في المغرب تكون جوازا للمرور من تعليم ثانوي تأهيلي إلى تعليم عالي يمكن من انفتاح على العلم والمعرفة من جهة، وأيضا التمكن من تكوين في مهن تؤهل هؤلاء الطلبة إلى ولوج سوق الشغل. من جهة أخرى أعطي مثالا أنه جل أو عدد كبير من الحاصلين على شهادة البكالوريا يتابعون دراستهم العليا في المغرب وأيضا في الخارج، وما زالت شهادة البكالوريا يعترف بها دوليا، وعندنا عدد من المغاربة الذين يحصلون على هذه الشهادة ويستكملون تكويناتهم في مدارس عليا راقية لا في فرنسا ولا في دول أخرى. نعم. سيدة حليمة بسام، مرحبا بك. شكرا. أنت ممثلة فيدرالية جمعية آباء وأولياء وأمهات وأولياء تلاميذ بالمغرب في هذا النقاش، وكذلك أنت ممثلة جمعية الآباء بالمجلس الإداري بالأكاديمية الجهوية للتربية والتكوين في فاس بولمان. بغيت نسولك بداية مصدر القلق اللي كينتابع عدد كبير من الأسر في هذه الظرفية هذه ديال الامتحانات، وخصوصا فيما يتعلق بما بعد الحصول على الشهادة ديال البكالوريا. شكرا لك سي جامع على الاستضافة، وهذه بالمناسبة على أننا كنتمنى وكنترجوا الله توفيق لبناتنا وأبنائنا في المستوى البكالوريا وأيضا في جميع الأقسام الإشهادية وأيضا على جميع المستويات. نمشيو مباشرة على أن البكالوريا المفهوم ديالها هي كتجي من بعد 12 سنة ديال الدراسة وتتوج بديك الشهادة اللي هي مهمة عند أي تلميذ. أول شهادة كيحصل عليها في يديه هي شهادة البكالوريا، وحقيقة اللي هذه الشهادة ولات كتعتبر كتمزج بين عنصرين متناقضين وهي الأمل والألم. نبداو بالأمل باش نكونوا إيجابيين. الأمل هي أنه كيوصل لواحد المرحلة انتقالية جديدة في حياته ما بين مرحلة التلمذة لمرحلة الطلابية، والألم هي هذه المرحلة هذه كنوجدوا بعد الحصول على هذه الشهادة التي تعد حقيقة ما بقاتش تعد بالنظام السابق وكيف ذكرتي على أنها مش، وإنما اللي ولات كتنقسم لثلاثة ديال الأنواع. هاد ثلاثة ديال الأنواع هي ولا باك عادي
هو اللي كنحصلوا فيه على ما بين 10 حتى ل 13 في النقطه، وهذا ولا هاجس من الهواجس اللي تكلمتي عليها الاخ جامع. وباك مقبول مع ايقاف التنفيذ، وهذا اللي هو من 13 الى 15، وايضا باك انتقائي مرهون بعدد المناصب وهو من 15 نقطه فما فوق. هذا هو اللي كيفتح علينا ذاك الباب، لا بالنسبه للتساؤل ولا الهاجس اللي كيصاب التلاميذ ولا اللي كيصاب الاباء. ومن هنايا كنوصلوا يعني الهاجس اللي كيحسوا به الاباء، خصوصا على انهم ناضلوا بجميع الانواع ديالهم الماديه والمعنويه، وما نساوش على انه استنزفوا جميع الطاقات ديالهم الماديه باش يوصلوا ذاك التلميذ لذاك النقطه، وانما كيوليو كيسترجعوا وكيخصهم يضاعفوا ذاك المجهود باش انهم يوصلوهم للمعاهد العليا والمؤسسات اللي ولينا كنلقاوها خصوصيه، وللاسف على اننا ما تنلقاوهاش عموميه باش نولجوا لها وليداتنا ووليدات الشعب المتواضعين اللي كلهم من حقهم على انهم الا حصلوا على نقطه وان هذاك الشهاده تبقى كيف ما كانت بالنظام السابق على انها شهاده البكالوريا وليست مصنفه الى هذه الاجزاء. نعم. سي جاك نافو، مرحبا بك. السلام عليكم. عليك السلام. انت رئيس فيدرالية التعليم العالي الخاص التابعة للاتحاد العام لمقاولة المغرب سي جي ام. كاين اللي كيقول بان الناس ديال التعليم الخصوصي الهاجس ديالهم الهدف ديالهم الاول هو الربح المادي على حساب التكوين، واش هذا الشيء صحيح؟ غادي نواجبك بالفرنساوي عافاك. تفضل. شوف، التعليم العالي l'enseignement privé aujourd'hui il a pratiquement 30 ans. 30 ans d'existence et avec des efforts très importants qui ont été réalisés, que ce soit en investissement humain, que ce soit en investissement financier et dans les réalisations, mais surtout de faire en sorte d'accompagner les jeunes bacheliers et de les amener à bon port, comme on dit. Notre volonté est toujours, en dialoguant avec le ministère de l'Enseignement supérieur, avec deux lois que nous avons connues, la 1586 et aujourd'hui la 0100, nous arrivons avec, malgré les difficultés, il faut pas le nier, à faire en sorte que les étudiants qui veulent embrasser l'enseignement supérieur privé puissent trouver à la fin de leurs études, et c'est ça l'essentiel pour nous, un travail. Donc l'adéquation école-entreprise, elle est fondamentale. Et notre système veut qu'aujourd'hui, par l'accréditation, par la qualification, par la qualité de nos enseignements, c'est la reconnaissance que nous avons reçue il n'y a pas longtemps pour certains établissements de notre secteur. Nous sommes aujourd'hui une fédération qui réunit en fait l'enseignement supérieur de gestion, c'est vrai, en grande majorité, mais il y a quand même il y a la partie technique, il y a la partie aussi donc sciences, que nous appelons chez nous, et surtout le paramédical. Voilà donc pratiquement, nous sommes à 35 000 étudiants aujourd'hui. Ce n'est pas rien. 35,000 طالب كيسعلهم التعليم العالي الخاص اللي تابع للفيدراليه. الفيدراليه فيها 35,000 طلبه. غادي نرجعوا نفصلوا في هذه الامور سي كنافو. سي ادم بوهدمه، مرحبا بك. شكرا سي جام. انت مؤسس او احد مؤسسي موقع عقيلتي .com كونكورات .com، 23 سنه، حصلتي على شهاده البكالوريا سنه 2008. من خلال العدد الكبير اللي تكلمتي عليه ديال التلاميذ والطلبه اللي كيزوروا الموقعين، شنو هو ربما التساؤل الاول، القلق الاول، الهاجس الاول اللي كتصادفوه من عند هاد التلاميذ والطلبه؟ اول حاجه فاش كنا بدينا في موقع قريتي .com في 2008 ما كناش غنمشيو لهادشي ديال التوجيه والدراسات العليا بزاف، كان هو جزء ثانوي في الموقع، ولكن مع التساؤلات اللي كانت غاديه وكتزاد في هذا الموضوع هذا بالضبط، ارتئينا انه نمشيو تقريبا اكثر من 90% ديال الجهد اللي كنبذلوه هو في هذا المجال. كنحاولوا نبتكروا وسائل جديده اللي غتمكن انه الطالب المغربي، ان التلميذ المغربي والاباء ديالو يرتاحوا شويه وتوصلهم معلومه بطريقه سهله. اول حاجه اللي كيعانيوا منها التلاميذ والاباء ديالهم كذلك هو انه كيلقاو مشكل في الولوج للمعلومه. الاداره المغربيه
كتنشر معلومه ولكن كتنشرها خام بغوت، ما كيكونش واحد التريتمون اللي تابعها. ثاني حاجه انه ما كنعرفوش دابا الشعاب، كاين بزاف ديال الشعاب ما كنعرفوش اشنو كاين موراها، حيت كاين شعاب اللي دارت هذه 10 سنين بقات جامده باقي كنكونوا الناس فيها، وما عمرنا فكرنا واش هذوك الناس واش كيخدموا وشحال الوقت كيخدموا اكسترا. ثالث حاجه هو انه كاين مشكل ديال الكمي، ديال انه عدد المقاعد خصوصا في المعاهد العليا قليل بزاف. هذا الشيء كيخلق مشكل انه العتبات ديال الولوج غادي وكتزاد، المعدلات غادي وكتزاد، وحتى ميم في الكليات ذات الولوج المفتوح فيها باقي في بعض المناطق في الجنوب في اكادير كاين مشكل ديال المقاعد. دونك هذا الشيء كامل كيخلي ان الطلبه والتلامذ والاباء ديالهم يكونوا عندهم واحد الخوف كبير. كنحاولوا حنا من اترافير الخدمه اللي كنديروا، اترافير المجهود اللي كنبذلوا، اننا نقربوهم من الصوره من الواقع باش يتفاداو مشاكل كبيره اللي ممكن انها تخلي التلميذ يدير شي اختيار غير صائب واللي يقدر يكلفوه عامين 3 سنين ديال الدراسه اللي في الاخر يقدر انه تولي وقت ضائع بالنسبه ليه. سي مصطفى حمدي، مرحبا بك. شكرا الاخ جمال. العفو، انت كاتب عام الجمعيه المغربيه للتوجيه والتخطيط التربوي. هل الجانب ديال التوجيه كاين اللي كيقول بانه هو الحلقه ربما الاهم في المنظومه التربويه وفي نفس الوقت هي الاضعف؟ في نظرك واش هذه المقوله صحيحه؟ شكرا على الاستضافه اولا. ثانيا في البدايه لابد ان اقدم تحيه تقدير واجلال لكل الامهات والاباء الصاهرين على راحة أبنائهم وبناتهم في اجتياز هذه المباراة أو هذا الاختبار الذي سيتوج مسارا تعليميا لمدة 12 سنة، يتوج بشهادة للبكالوريا تعطيه مفتاحا لولوج سلك التعليم العالي. تحية أيضا إجلال واعتراف لكل رجال التعليم ونساء رجال التعليم، وأخص أيضا بهذه التحية أطر التوجيه الصاهرة على جودة هذه الامتحانات في هذه المحطة المتميزة التي سنقوم فيها أو سنقف على ما قام به المسؤولون المركزيون في هذا الإطار وما قدمه الأساتذة والأستاذات للطلبة والتلاميذ، وأيضا لنقيم ما حصله هؤلاء الطلبة وهؤلاء التلاميذ، خصوصا ونحن في هذا اليوم الثاني من الامتحانات الذي يشهد مجموعة من الاحترازات الأمنية التي تبقى تقنية ولن تساهم في إعطاء الحجم الحقيقي للبكالوريا ولا القوة الوطنية والمحلية والدولية التي يجب أن تكتسبها شهادة البكالوريا. وما دمنا في هذه الأجواء بطبيعة الحال فهذه القيمة ديال البكالوريا الوطنية لا بد أن تكون نتيجة لمسار تعليمي وتربوي تحيط به مجموعة من الإجراءات التربوية وليس الاحترازات الأمنية. هذه الإجراءات التربوية يعني تتجلى في المناهج والبرامج التي يجب أن تحتوي على مجموعة من القيم التنافسية، قيم المواطنة، قيم الإحساس بالانتماء إلى الوطن، قيم لا تشجع على الغش، لأن منظومتنا التربوية والتكوينية لا بد من مراجعة هذا النظام ديال التقويم المبني على تقويم المعارف وليس تقويم الكفايات، المبني على إرجاع السلعة التي أعطيت للتلميذ في محنته أثناء 12 سنة لكي يمتحن فيها. هذا التمرير ديال هذه القيم يجب أن يمر عبر المناهج وعبر البرامج التي لا بد أن تعرف تغييرا جذريا لكي يكون التلميذ قادرا على مواجهة الامتحان، مواجهة الحياة أثناء تخرجه بعد السلك العالي، وبطبيعة الحال لبناء مشروعه الشخصي التربوي والمهني. إذا بناء مشروع لا يمكن أن يكون إلا بأطر التوجيه، وأطر التوجيه يتخرجون من مركز وطني دولي معترف بدوليته ومعترف بأدائه على الصعيد الوطني وعلى الصعيد الدولي
اعترافا من منظمة الأمم المتحدة، من منظمة اليونسكو، منظمة اليونيسيف وجميع المنظمات الدولية. الوحيد في المغرب العربي الذي يكون أطر التوجيه، الوحيد الذي يكون التوجيه على مستوى شمال إفريقيا، باعتبار أن تونس ومصر وليبيا والجزائر تخلت لليونسكو على حصتها لكي تضاف إلى هذا المركز لكي يكون منظمي أو مدبر المنظومة، ألا وهم أطر التوجيه والتخطيط التربوي. التوجيه الذي يساير التلاميذ أثناء اختياراتهم التربوية والمهنية، التخطيط الذي يضع المؤشرات والمخططات التربوية بطبيعة الحال، والمؤشرات التي تعطى للمسؤولين في الوزارة التربية الوطنية وفي التعليم العالي لبناء المشروع السياسي التعليمي. سي حمدي، هذا غيجرنا الروبورتاج الاول اللي انجزو محمد الخضير وطاقم البرنامج اللي كيتناول بعض النقط المتعلقه بالتوجيه انطلاقا من المخاوف اللي كاينه الان عند المترشحين والمترشحات للبكالوريا، وكذلك انطلاقا من نموذج بعض الحاصلين عليه السنه الماضيه من خلال السبل المختلفه اللي سلكوها. نتابعوا هذا الروبورتاج غيعطينا عناصر باش نوصلوا النقاش فيما بعد. حوالي نصف مليون تلميذ مغربي يجتازون امتحانات البكالوريا، اللحظة فاصلة في حياتهم، فبعدها يحددون أي الدراسات العليا يتابعون. هل هم راضون عن المعلومات التي قدمها لهم المكلفون بالتوجيه؟ ما كنعرفوش الآفاق اللي خصنا نمشيو لها من بعد، يعني ضروري ما خاصك تدخل بيسي ولا الانترنت باش يلاه تشوف الآفاق اللي من بعد. داروا معنا حتى حصص اللي مورا الباك، شنو هو لي زيكول اللي دايرين، شنو يقدر لي نوت اللي هيقدر يدخل بهم بالنسبه لي زيكول او لافاك. ما كيعطيناش داكشي مفصل شنو غدير شنو كداكشي بصفه عامه ما كيشرحش مزيان هكا. موجه جات عندنا حتى القاسم وورانا جميع المراحل اللي خاصنا نديرو باش بغينا نديرو شي حاجه شي تخصص. انا باغي ندير الدروغ ان شاء الله من القدام. عندي بزاف ديال لي زامي اللي دايرين نفس الدومين بحال خويا الكبير، ممكن نستافد منه. كانت واحد الموجهه كانت عطاتنا معلومات شويه، المهم على حساب دابا خصنا نشدو ان شاء الله البكالوريا ونشوفو. محمد حصل على البكالوريا العام الماضي بميزة حسن. مساره الدراسي ومعدله كما يقول كان ليمكنه من دراسة اللوجستيك الذي يحبه في معهد عمومي. الآن يدرس الاختصاص بمعهد خاص. جزء من السبب راجع حسبه للتوجيه. كان موجه من ديك لا سيونس استاذ اول مره غتشوفوا ديك 30 مينوت يلا خصو يتحاور مع التلميذ، ما غيقدرش يتفاهم معاه، واحد اخر كيغواش هذا ما كتقدرش تتفاهم معاه. محمد ليس حالة استثنائية. عبد الإله حصل على البكالوريا علوم بميزة حسن جدا العام الماضي. طموحه كان أن يدرس الهندسة، لكن عوائق حالت دون تحقيق حلمه وهو يجتاز مباراة ولوج أحد المعاهد. احنا جينا نجحنا في بكالوريا، جينا الكونكور تصدمنا، ما كناش عارفين داك الشيء من قبل، وبالتالي هذا هو السبب اللي كيخلي الاغلبيه ديال الطلبه ما كيديروش المدارس اللي كانوا كيتمناوها من قبل. من المفروض في المرحله الثانويه كامله اننا نتوجهوا يخبرونا بالمدارس اللي كاينه من وراء الباك وكيفاش ممكن ندخل ليها عن طريق لي كونكور وهاد الامور، حتى لي كونكور يعطيونا نماذج باش نحاولوا نتعودوا عليهم ونخدموا عليهم. ضعف التوجيه يدفع بعض الطلبة إلى الارتباك بعد الحصول على البكالوريا. الجهل بمسالك التوجيه يدفعون ثمنه غاليا. كون كان التوجيه زعما كافي وبيان ديتايي باش التلميذ تكون عنده فكره على ابخي باك اش غيدير، غتكون عنده واحد لا شونس باش ما غيمشيش لايكول بريفي غيخلص فلوس ولا هذا، دونك غتكون عنده اون بون فورماسيون في ايكول بيبليك غراتويت. رغم كبوة السنة الماضية عبد الإله يطمح إلى تحقيق حلمه. الآن يتابع دراسات بمعهد تكوين تقنيين عالين، يراهن على أن يستمر في الدراسة إلى أقصى مدارجها، ولما لا أن يحقق طموحه في أن يكون مهندسا. أنا حاليا راضي الحمد لله، لأن الواسطة ماشي كتحد لك الاهداف ديالك، وانما راه ممكن تكمل من بعد، ممكن من بعد 12 تكمل سيكل دانجينيور، وهذا هو ان شاء الله الهدف ديالي. عبد الإله، محمد وآلاف من التلاميذ المغاربة المتفوقين يجدون أنفسهم أمام نظام توجيه لا يحضرهم بالشكل الكافي لاجتياز امتحان ولوج المعاهد العليا، ليبقى الأهل والأقربون خير دليل.
من النقط اللي اذا القضيه ديال التوجيه نبدا بالسي ادم بوهدمان. انت ما بعدتيش بزاف يعني باقي قريب من هذه المرحله هذه. بغيت نرجع بك للمرحله ديال ما قبل البكالوريا بالضبط. واش التوجيه يعني اللي تلقيتوه انتم كان كافي باش جعلكم سواء انت ولا العديد من الزملاء ديالك انه كان محدد يعني في المسار ديالك من بعد؟ واش كان في المستوى يعني الاطر اللي كانت تعاملت معكم في هذا المجال؟ انا كان زعما الا بغيت نهضر على التيمونياج ديالي انا يقدر ماشي ممثل على ماشي ريبريزونتيف على كاع التلامذ اللي كاينين في المغرب. كان جوج الانواع ديال التلامذ اللي كيساليو الباك، سواء اللي كان عارف 3 سنين قبل تقريبا فين غادي وديك الساعات كيدوز مباراه ولا جوج، واذا كان عنده الا كان متفوق راه كيدخل المدرسه اللي بغا، وواحد 99% اخرى ما عرفاش نهائيا شنو بغات دير في مورا الباك ديالها، وكتبقى حتى لاخر لحظه كتدفع لكاع المعاهد اللي كاينه، كتدفع لكاع المدارس، كتدفع لكاع الافاق اللي ممكن تحط فيها الدوسي ديالها، وكتبقى كتسنى حتى اخر لحظه. دونك هذا هو الواقع اللي كاين. والمشكل انه معك الواحد باش ما كيبعد على هاد المرحله هذه ديال من بعد الباك كينسى انه هذا الشيء راه هذا هو اللي كان في الروبورتاج. هذا الشيء اللي قالوا الدراري اللي انهم كيبقاو كيدفع لهذه المدرسه هذه الى عنده لحد انه تقبل راه مزيان، الى ما عندوش راه كيبقى كيتسنى. اللي بغيت نرجع ليه اللي قال في الروبورتاج هو انه بالنسبه للمعاهد اللي بحال دابا المعاهد ديال المهندسين، راه الريزو ديال لي زينسار اللي هو اكبر شبكه ديال مدارس الهندسه راه فيه 2000 مقعد مورا الباك. 2000 يعني شحال من واحد كيجيب الميزه ديال حسن جدا مورا الباك وبغى يدير ايكول دانجينيور هندسه، راه بزاف. دونك 2000 بلاصه ما يمكنش، وهذا الشيء راه ماشي ديال العام هذا العام، راه حتى الناس اللي عندهم الباك ديال العام اللي قبل كيقدروا يدوزوا، يعني كتكون واحد المنافسه. العدد المقاعد محدود بزاف. غندوز القضيه الطاقه السحابيه. نشوف السي حمدي الرد ديالو على هذه النقط اللي سالت بخصوص التوجيه. واش انه الاطر ربما العدد الاطر يعني واش غير كافي او لا فين كاين الخلل؟ والخلل بنيوي. السياسه التعليميه المتبعه بوزاره التربيه الوطنيه تضع مجال التوجيه في اخر القائمه ديال المسائل اللي يمكن لها تطورها وتنميها. كنا طموحين في 2005 كانت مناظره حول التوجيه وصدرت واحد المجموعه ديال التوصيات اللي منها على الاقل تبني المقاربه التربويه اللي جا بها الميثاق الوطني للتربيه والتكوين، الاستشاره والتوجيه. وكنا طموحين على انه وزاره التربيه الوطنيه ستقوم بتنفيذ هذه التوصيات من قبيل تكوين 1500 مستشار في التوجيه. الا انه المعهد الوحيد المتوفر بالمغرب الذي يكون هذه الاطر ديال التوجيه لا يكون سنويا الا 100 مستشار في التوجيه بين التخطيط والتوجيه، وهذا الصعوبه الان الاطر ديال التوجيه من بعد المغادره ديال 2005 المغادره الطوعيه اصبحوا عدد قليل جدا. شحال تقريبا العدد ديالهم في المغرب؟ كاين 800 اطار الذي يمارس في القطاعات المدرسيه، وفيهم اطر اخرى التي تمارس مهام اخرى كمديرين تربويين وكرؤساء مصالح الذين غيروا مسارهم وانتموا الى الاداره بطبيعه الحال. هاد 800 هذه الا جينا نشوفوا النسبه ديال التاطير، كاين المستشار اللي عنده 5 المؤسسات، كاين المستشار اللي عنده 3000 تلميذ في لي بالي دوريونتاسيون اللي كاين في التاسعه وفي الجدع المشترك وفي السنه الثانيه بكالوريا ثم البكالوريا. كاين اطر ديال التوجيه، وهذه يعني من الحسنات اللي كانت قبل، كانوا كيمشيو من بعد التخرج من مركز التوجيه والتخطيط التربوي كيلتحقوا بالتعليم العالي. كانوا سنويا يلتحقوا 10 ديال الاطر ديال التوجيه بالتعليم العالي، ولكن من بعد 2006 2007 ما بقى يلتحق حتى واحد بالتعليم العالي. وبالعكس من ذلك الاطر ديال التوجيه من التعليم العالي ولاو تيخرجوا وتيرجعوا للتربيه الوطنيه، لانه يمكن وقعت مشاكل في الترقيه ديالهم، في المشاكل في الاطار ديالهم، في اكتساب الاقدميه الى اخره. هاد الاطر هادو ديال التوجيه هما مؤهلين لبناء مشروع ديال التلميذ معاه، مصاحبته مواكبته طيله السنوات 12 ديال سنه، وثم المواكبه ديالهم على مستوى الاستشاره ديال الاباء والامهات والاطر العامله في التربيه الوطنيه والعامله في التعليم العالي على مستوى لي كرياو لي سيباو اللي تكرياو الان. وهذه مبادره الان باش نشير لها، لانه راه ماشي المخطط الاستعجالي كله كان فاشل. المشروع اللي كان مهيأ في المخطط الاستعجالي حول منظومه او الارتقاء بمنظومه التوجيه واللي كان محدد
في 1000 مستشار اللي غادي يمكن خلال السنه ديال المخطط الاستعجالي، بناء مجموعه ديال الفضاءات ديال التوجيه في المؤسسات التعليميه، بناء فضاءات للتوجيه على مستوى الجهه وعلى مستوى الاقليم اللي كرياو لي سي بي او واللي تكرياو. هادو مجموعه ديال المؤسسات كانوا غادي يحلوا المشكل. ثم العده التربويه اللي تعطات للمستشارين في التوجيه من حاسوب وهاتف نقال والى اخره، ثم الفضاء الذي كان مجهزا بمجموعه من التقنيات، مجموعه من الروائز اللي يمكن يمروها باش يمكن على الاقل يتغلبوا على العدد الكبير اللي كان عندهم ديال التلاميذ. اذا هذه المشاكل كلها تزاد لها انه هذا المركز ديال التوجيه لحد الان اللي كان تيكون هذه المياه واللي غادي يمكن هي تاخذ شويه القصص، راه سيتم الاجهاز عليه وسيتم دمجه مع مركز تكوين المفتشين. هذا الدمج هذا واش هو في صالح المستشارين؟ هل هو في صالح الاباء والامهات اللي كيطمحوا على ان الوليدات ديالهم خصهم يكون عندهم مستشار في التوجيه قريب لهم؟ وحنا كنشوفوا في الروبورتاج انه مستشار كيعطي 30 دقيقه للتلميذ. علاش؟ لانه عنده 3000 تلميذ وخصو يشوفهم كاملين، خصو يعطيهم المعلومه. وماشي المعلومه راه سهله، راه موجوده متوفره، ولكن بالنسبه لاقتصاد المعرفه تيقول المعلومه خصها تغير وتبدل وتحور وتعطى في واحد القالب اللي يقبلوا التلميذ واللي يتفاعل معاه واللي يتفاعل هو والمستشار. شوف سيد دباغ، ثم هذه مجموعه ديال المشاكل اللي ممكن نطرحوها على شوف سيد دباغ وجهه نظره في هذه القضيه ديال التوجيه. اظن انه يمكن زدنا من الحجم ديالها. انا شخصيا لا اتفق تماما انه اشكاليه التوجيه هي اشكاليه رجل توجيه، لانه الان التكنولوجيات الحديثه تمكن من انه التلاميذ، كنعرفوا انه الان التلاميذ كلهم كيف تيقولوا شاطرين، يجيدون استعمال هذه التكنولوجيات ويمكنهم ولوج كل المواقع الالكترونيه للجامعات المغربيه للمدارس العليا واللي فيها معلومات كافيه من اجل ايجاد المعلومات والمسارات. سيكون ايضا رجل التوجيه كان عنده دور مهم في ما بين التعليم الاعدادي والتعليم الثانوي لتوجيهه المسار اما العلمي، ومن ثم كيخص يبدا التوجيه باش التلميذ هي المشروع ديالو. واظن انه شخصيا ما خصناش نبداو هذا البرنامج باحباط بالنسبه للتلاميذ الذين يهيئون شواهدهم للبكالوريا. ما خصناش نبخسوا من المسارات ديال التعليم العالي داخل الجامعات المغربيه. ماشي اللي يلج الى المعاهد العليا هو اللي نجح في الحياه ديالو، بل هناك عده مسارات عبر اجازات مهنيه واجازات عموميه وعبر تهيئ كما جاء في الروبورتاج انه تلميذ هي دبلوم جامعي التكنولوجي ويستطيع ان يمر الى سلك الهندسه لا في داخل المغرب ولا في خارج المغرب. اذا كل مسارات، والان هذا هو الجديد انه الجامعه المغربيه عرفت قفزه نوعيه منذ 2003 الى الان، بحيث هناك تنويع المسارات ديال التكوين. كان عندنا اقل 240 مسار ديال التكوين او مسلك التكوين في 2003، الان نحن في 2145 مسار للتكوين، فيها 60% مسار ممهنا، اي انه بالاجازه الان في عده التكوينات يمكن تهريج سوق الشغل وكاين تهيئ للاندماج في سوق الشغل. اذا خصنا تكون عندنا امكانيه لتقويه القدرات ديال الطلبه باش يجتازوا ويتمكنوا من التكوين ديالهم، وفيما بعد كاين هناك عده افاق اللي يمكن تفتح عبر الماستر، عبر الماستر المتخصص. الان في مبادره 10000 مهندس اللي كنا نظمتها وزاره التعليم العالي، انه الماستر والماستر المتخصص هو ملائم وكنعتبروه بحال انه شهاده مهندس ويلج الى سوق الشغل. الطاقه الاستيعابيه ديالو ربما محدوده. الطاقه الاستيعابيه الان عندنا في ما نسميه بالتعليم العالي داخل المؤسسات ذات الاستقطاب المحدود ما يناهز 20000 طالب، وهذه الطاقه الاستيعابيه من 2007 2008 كانت اقل من 10000 طالب، الان عندنا 20000 مقعد. عندنا هذه السنه خلق 10 مؤسسات جديده للتعليم العالي للاستقطاب المحدود من اجل تقويه الطاقه الاستيعابيه وايضا توسيع الطاقه الاستيعابيه لكل حاصل على البكالوريا. ولكن في العدد
الهائل ديال الطلبه اللي كيولجوا للجامعات ما يمكنش نمشيو في توسيعه دائما لهذه الطاقه الاستيعابيه، كننميوها، ولكن الطاقه الاستيعابيه ديال المؤسسات الجامعيه الاخرى تعرف نموا مضطردا وتعرف تنوعا، وايضا تعرف مهننه تمكن الحاصلين على شواهد الإجازة المهنية الماستر والماستر المتخصص إلى أيضا ولوج سوق الشغل. فماشي غير اللي دخل، وهذا هذه الرسالة اللي بغيت نوصل، أنه ماشي غير اللي داز عبر تكوين في المعاهد العليا هو اللي نجح في حياته. وهناك أمثلة حية ديال عدد ديال التلاميذ اللي مروا من عبر تكوينات في إجازات في ماستر واللي نجحوا في الحياه ديالهم وعندنا خصاص. نشوف سليمان بسام، واش كتشاطر هذا التوفر ديال العرض يعني من بعد البكالوريا اللي تكلم عليه ربما السي دباغ؟ لا، انا كنتناقض مع استاذي في هذه المساله، لانه سهل الامر وبسطوا لواحد الدرجه اللي هي متيسره عند الجميع. اولا حول توفر المعلومه بالنسبه للتلاميذ، والاستاذ ربما هو استهدف واحد الشريحه اللي هي متوفره على اشياء ديال التكنولوجيا اللي هي متيسره لها الامور، وربما اللي هي متواجده في المدارس الخصوصيه، واللي هذاك كنعرفوا بلي الاباء ديالهم كيقدروا يوصلوا لهم المعلومه باي طريقه، وكيبحثوا لهم على مستشارين في التوجيه وكيجيو عندهم حتى لديورهم. وانما كنشوفوا الناس استاذي الشريحه المعوزه، او ما نساوش العالم القروي اللي هو مهم، وعلى انه مسكين ما عندوش التكنولوجيا وما عندوش اللي يوصلوا المعلومه، وما عندوش حتى المؤسسه اللي يوصل لها هذاك المستشار في التوجيه. ما نساوش على ان اي مؤسسه مشينا لها في العالم القروي راه ما كنلقاوش التوجيه كيوصل لهم نهائيا. تحيه تقدير واجلال الاستاذ لهذه الهيئه هذه، وما نساوش على انهم عندهم دور محوري واساسي داخل المؤسسه، وبه ينجح التلميذ وبه يفشل. هذه المسألة اللي مهمة، وأنما لا زالت طموحاتنا كآباء ولا كمجتمع أننا مازال ما وصلناش للتوجيه اللي كنتمناوه لوليداتنا. كنتمناو أولا التوجيه يبدأ من المرحلة الإعدادي، لأن تما كيبدا التلميذ على أنه كيحس بالمواد اللي هو كيميل لها أكثر. المسألة الثانية على أنه خصو المواكبة الميدانية، وأنا للأسف تخلعت أستاذي دابا منين قال واحد الكلمة على أنه غادي يتحذف كاع. إذا كيفاش غادي يوليو هاد التلاميذ ديالنا؟ واش نوليو غير ندخلوهم المؤسسات ونخليوهم اللي بغى يدير شي حاجه يديرها؟ يعني كاين اشياء عده، خصوصا على انها ما نساوش على ان التوجيه ولا الظرفي وموسمي في الكثير من الاحيان، لانهم كيديروه مجرد لوحه تشكيليه كتكون في المدن، القرى ما كايناش نهائيا، وحتى داخل المدينه ما كيمشيولهاش جميع التلاميذ، لان كنعرفوا ان الديبلاسمون كيكون ما كيوصلولهاش حد الاباء نهائيا. وبهذه المساله هذه كنلقاو على ان داك التلميذ كيمشي مجرد اطلاله نافذه على واحد المستقبل ديال واحد الشباب اللي هو مسكين. كاين شي وحدين اللي ما تيعرفش كاع شنو هو داك الشيء، لانها معاهد ربما غير مجرد ما كتشد ديبليون ديال المعهد ولا ديال المؤسسه تيبقى مسكين تيشوف، لان المينيموم راه على الاقل خصك تعطي مليون ولا 2 المليون في الشهر. وحنا كنعرفوا على انهم كاينين تلاميذ اللي كيتمناو غير داك المنحه توصل لهم باش انهم يركبوا في الطوبيسات ويوصلوا للجامعات اللي لحد الان يعني راه حنا كنعرفوا بلي مأساة اخرى بالنسبه للجامعه، وهذا امر اخر اللي خصنا نطرقوا له. سي كنافو، كيفاش كتشوف انت الناس ديال التعليم الخاص، المؤسسات ديال التعليم الخاص؟ كاين اللي كيتكلم بانه ربما امام هذا ربما الضعف ديال الطاقه الاستيعابيه خصوصا المدارس والمعاهد العليا العموميه، القطاع الخاص الى اي حد كيكمل هذا الدور هذا ديال الشريك او المكمل؟ انا غادي نرجع للروبورتاج شويه الى بغيتي. تفضل. علاش؟ حتى حنا تنشوفوا هذاك الشيء الدراري تيجيو عندنا. لو بروبليم دو لينبوت il est très important. علاش؟ Chaque étudiant qui arrive, il est perdu. C'est ce que dit madame. Ce n'est pas une question de partir sur Internet ou ceci et cela. Il y a un problème en amont, très important, dans la formation du secondaire, qui pose problème. Il ne pose pas problème uniquement dans aller vers telle ou telle formation. Il y a un problème d'abord d'orientation. Excusez-moi, mais le problème il est entré, c'est qu'on ne prend pas les jeunes dès le départ et qu'on dise telle personne est faite pour le supérieur, telle personne est faite pour le technique, telle personne est faite pour un truc. On n'a pas encore mis au point les choses de ce côté-là. Il faudrait d'abord recenser et travailler d'une manière claire vis-à-vis de ces jeunes et ne pas les tromper. Je suis désolé.
Parce qu'on leur fait miroiter beaucoup de choses. Le baccalauréat, c'est extraordinaire. C'est un sésame. Il va arriver, il va faire des études supérieures. Il se voit déjà projeter beaucoup de choses. Et alors quoi? Déception sur déception. C'est très difficile pour lui. On a réussi au bac combien? On parle de 40%, 45%, 50%. C'est quoi? C'est très difficile pour un jeune. Aujourd'hui, la solvabilité pose problème. On n'a pas réglé le problème de la solvabilité pour tout le monde, que ce soit au niveau du public ou du privé. C'est un faux problème. Il faut inscrire les jeunes, justement, pour dire ce garçon, cette fille, a la capacité d'aller vers le supérieur ou pas. Ça, c'est un problème fondamental. C'est ce qu'il faut faire. Et ne pas tromper tous ces jeunes. Ça, c'est la première des choses qu'il faut faire. L'orientation. Et elle ne commence pas en dernière année. Il faut bien en amont. C'est détecté dès la rentrée du secondaire. Il faut déjà qu'on sache où on va. Et ça, c'est important. Pour orienter le gosse. Nous avons énormément de déperditions. Combien de jeunes aujourd'hui, on a besoin d'ouvriers spécialisés? On ne les trouve pas. D'ouvriers spécialisés, on ne les trouve pas. Dans le bâtiment, dans l'industrie et tout. Moi, je viens de l'industrie. Je sais ce que c'est l'entreprise. Je l'ai vécu 40 ans. Vous le savez très bien, ces jeunes. Alors, qu'est-ce que ça veut dire? Ça veut dire que si on veut, il faut que l'orientation se fasse d'abord normalement. Parce que nous souffrons aussi. Quand nous recevons nos étudiants, on recommence beaucoup de choses. La culture, beaucoup de difficultés pour amener au raisonnement, à la méthodologie, à apprendre. Ce n'est pas évident. Il faut revenir sur les fondamentaux, carrément. Le français, les langues. On a très peu de problèmes. En tout cas, on a énormément de problèmes sur les langues. Pourquoi aujourd'hui, si on n'a pas un minimum de 3 langues, comment on passe? Comment on intègre l'entreprise? C'est minimum de 3 langues, minimum pour pouvoir réussir dans la vie. Alors, si on ne s'occupe pas en amont de tout ça, eh bien nous, on récolte dans le supérieur. Barre le sait très bien, que ce soit à l'université publique ou privée, on a les mêmes problèmes. On a la même difficulté à récupérer tous ces jeunes. Et c'est là où il faut peut-être penser sérieusement, déjà au niveau du secondaire, de travailler. Maintenant, en ce qui concerne le supérieur, nous avons un vivier fantastique. Les ressources au Maroc, c'est ce que nous avons comme richesse, c'est la jeunesse. C'est ce que nous avons de jeunes, c'est notre richesse. Il n'y a pas autre chose. On n'a pas de sous-sol, on n'a rien. Et si nous voulons réussir, il faut que les jeunes s'intègrent. C'est l'adéquation, formation entreprise. C'est ça qui est fondamental. Si nous voulons réussir. Et le développement économique, il passe par la formation, pas par autre chose. C'est ça le développement économique d'un pays. Et tous les pays qui se sont développés grâce à leurs ressources. نشوف سي بوهدما تتكلم سي كنافو على لا ديبيرديسيون الضياع نبسطوها شويه هضر المدرسي لا خلي الهضر المدرسي انا نبسطها لواحد المفهوم اخر ديال الضياع. واش مثلا في المسار ديالك انت من الزملاء اللي كانوا معك مثلا في الاعدادي ولا في الثانوي كتذكر يعني ربما انه ناس اللي ضاعوا يعني كان بامكان مثلا توجيههم لهذا القطاع او هذا ومع المده لقيتي بانهم ضاعوا سواء في لافيليغ اللي مشاو ليها او لا يعني ضيعوا المسار ككل. نهضر بصفه عامه شويه كتلقى انه بزاف ديال التلامذ كيفاش كيقرا في ابتدائي فاش كيوصل للباك كيلقى راسو هو من دوك 50 واحد اللي كانوا معاه في ابتدائي في الفوج ديالو يلاه واحد 3 ولا 4 الناس اللي وصلوا معاه حتى للباك بعدا. دونك ديجا كاين احصائيات ما عنديش الارقام ولكن هذا الشيء كيردنا واش بعدا انا كنتسائل واش بعدا التعليم في المغرب اولويه حيت راه مازال كنشكنا في هذه القضيه هذه. علاش؟ حيت درنا كاع القطاعات درنا لهم دي بلون استراتيجيك. الفلاحه الصناعه درنا لهم كلهم دي بلون استراتيجيك. التعليم مازال ما درناش ليه برنامج ديالو، مازال ما درناش برنامج على 10 سنين اللي غادي نعطيو امكانيات. لقينا الفلوس باش نديرو التي جي في، لقينا الفلوس باش ننميو الفلاحه، ولكن مازال ما لقيناش الفلوس باش نديرو التعليم تاع بصح اللي خاص المغرب. المشكل اللي كنلقاو دابا انه في المغرب عندنا تقريبا 400,000 طالب.
السي دباغ يقدر 634,000 الجامعه. 300 500 الجزائر فيها مليون والصرف. تونس فيها قد هادشي اللي عندنا في المغرب. في المغرب خاصنا يكون عندنا 1.5 مليون ديال الطلبه في المغرب. الى اكثر على الاقل الى بغينا غير نوصلوا النسبه زعما على الاقل نكونوا في الموين ديال المنطقه. الى كنلقاو مشكل غير في هذا العدد هذا دابا كيفاش غنديروا نهار غيولوا واحد كل عام دابا كيتزادوا الناس اللي كيشدوا الباك كل عام. كاين خصنا ننميو التكوين المهني هضر عليه السي كنافو. التكوين المهني في المغرب ما عرفناش كاع فين نديروه. كيفورمي اكثر من 200,000 واحد في العام في مديريه التكوين المهني، ولكن ما كنلقاوش لهم دي باسخيل مزيانين مع الجامعات. كيلقاو مشكل باش يكملوا في الجامعه، ما كيعرفوش كيدوزوا شي وحدين منهم، ولكن على حساب التكوين وعلى حساب هذا ما كنعطيوش القيمه لذاك الطالب اللي كيقرا في التكوين المهني. ما كنعطيوش قيمه، ما كنعتبروه غير ما لقاش فين يقرا كاع، وما هو اخر ملجا اللي يقدر يمشي ليه الواحد. دونك خصنا نفكروا بعدا هذه القضيه ديال الاولويه نعاودوا نحطوها في قدام عينينا باش نقدروا نطمحوا للقدام. حيت بغيت انا نكون متفائل، بغيت انا باقي شاب وباقي نقدر نفكر للقدام، ولكن باش نتفائل خصني واحد الرؤيه اللي ممكن تخليني نقول راه من هنا 10 سنين من هنا 20 عام راه غنوصل شي حاجه. كنظن انه الاباء واولياء التلامذ مستعدين انهم يضحيو باش انهم يلقاو واحد التعليم اللي كيرقى المستوى ديال هذه البلاد هذه، ولكن هذا الوقت هذه مازال ما كنشوفوش حتى شي رؤيه واضحه. عندك شي مشكل ديال هذه الرؤيه السي دباغ؟ لانه في هذا الاتجاه فعلا، لان السي دباغ طرح قبيله واحد المجموعه ديال الاشكالات، ولكن نبقاو في الحقيقه لانه عندنا حنا بالنسبه للاحصائيات اللي كان يمكن السي دباغ راه خرجوها في الاحصائيات ديالهم. كاين 16 جامعه ديال التعليم العمومي، كاين 6 الجامعات خصوصيه، كاين 216 مؤسسات التعليم العالي خصوصي. هادشي كله اللي كيهضروا عليه ما وصلش ل 358,974 طالب اللي كيمشيو لهذا الشيء كله. كاين 18,000 كيمشيو لمؤسسات ذات الاستقطاب المحدود، 18,325 هما الاحصائيات قدامي ديال وزاره التعليم العالي. هاد الاحصائيات وهاد الاعداد هضرتي على الضياع، هضر يمكن ما نسميوه الضياع. 6 المليون ديال التلاميذ اللي عندنا في المنظومه شحال كيوصلوا 17% للبكالوريا. هذا احصائيات. 13% كان دار هذا التقرير ديال المجلس الاعلى للتعليم 2008، 13% هما اللي كيوصلوا للبكالوريا. 17% حسب التقرير الاخير ديال واحد المنظمه اللي هي يمكن وطنيه ولكن ما نذكرش الاسم ديالها، تتقول باللي 17% هما اللي كيوصلوا الان سنه 2013 اللي وصلوا للبكالوريا باش يدوزوا البكالوريا. اذا الا شينا هاد الاعداد وهذا الضياع اللي كيمشي في الطريق وهذا الفلوس اللي كتضيع على الاطفال ديالنا على التلاميذ ديال التربيه الوطنيه واللي كيوصل ياخذ البكالوريا ومن بعد كيكمل، راه كنشوفوا الاعداد اللي كتكمل لا في المؤسسات اللي قلنا 18,000 ولا في المؤسسات ديال الاستقطاب المحدود اللي هي 358,000. اين نحن من الاولويه التعليم كما قال السي بوذما؟ اين نحن من هذا الاقتصاد المعرفه اللي الان تناديو على انه المغرب خصو يدخل عالم المعرفه وعالم التربيه والتكوين باش يمكن يكون تينمي البشر كما قال سي كنافو، تينمي المنظومه ديالو ويضعها في المسار ديال الدول الناميه ويكون لا القطاع الخاص ولا القطاع العام. اين نحن من هذا في ظل هذه الاعداد التي تعطينا واحد على الاقل عدم الرضا وقلق يزيد حده كلما انتقلنا سنه عن سنه، وكل عام كنقولوا على انه راه غادي يمكن تحسن وغادي نديروا واحد المخطط استراتيجي وغادي نديروا واحد مرحله، لان غياب المخططين وغياب الموجهين راه لا يمكن ان نضع مخططا خماسيا ولا ثلاثيا ولا استراتيجيه لهذه المنظومه الا بهؤلاء الاشخاص، لانهم تكونوا لذلك، تكونوا لكي يضعوا المخططات، ليضعوا المؤشرات، ليرى المسؤول السياسي كيف سيوجه هذا التعليم، كيف سيوجه هذا التكوين، كيف سيستثمر في الموارد البشريه، كيف سيستثمر في البنايات، كيف سيستثمر في الى اخره. اذا هذه المؤشرات كلها من غتجي راه كاين اطر صاهره وكتعطي
كل الجهد ديالها لهذه البلاد خصها تعطاها. سي حمدي قبل ما نعطي الكلمه للسي دباغ نشوف الدفعه الاولى من اراء المشاهدين. تفضل سي الحسين وزي. نعم، اذا لا شك ان موضوع مستقبل حاملي البكالوريا كيهم عدد كبير من المشاهدين. مداخلات واسئله كثيره توصلنا بها. نبداو مثلا من عراقي خالد من مدينه القنيطره. محمد بن علي من الرباط كيقول انه قبل الخوض في نقاش ما بعد البكالوريا يجب الاشاره ان عدد كبير من المقررات لا تواكب متطلبات القرن 21 وتفتقر إلى الدينامية والتجديد، وأنها أحيانا تكون بعيدة عن متطلبات سوق الشغل. بلغة تشاؤمية أخرى تلقينا تدخل من فؤاد اليماني من أزيلال. سناء بابا علي من الصفرو كيقولوا فيها أن أغلبية الناجحين بالبكالوريا وبعد تحقيق الحلم فإن المعاهد والجامعات تفتح لهم للأسف أبوابا تؤدي في غالبيتها إلى البطالة وعدم الاندماج في سوق الشغل. رسالة أخرى مرفقة بصورة للاحتجاج من الحسين أيت راقوش فيها شعار يقول: لا لإغلاق مركز التوجيه والتخطيط التربوي، ويضيف: نحن بحاجة إلى أطر التوجيه، ومن يرى غير ذلك فهو لا يعي أدوار المستشارين في مجالي التوجيه والتخطيط التربوي. في نفس السياق دائما خالد أحاجي كيأكد أن اللجوء إلى إلغاء تكوين مستشارية التوجيه خطأ بامتياز وضريبة سيؤدي ثمنها التلاميذ والأجيال القادمة. محمد زهري من ميدلت كيعطينا وصف جميل لإطار التوجيه التربوي، هو الذي ينتقل من مؤسسة إلى أخرى على حسابه، هو الذي يبحث عن المادة الإعلامية ليفيد بها التلاميذ، هو الذي يعمل كإحصائي ومساعد اجتماعي ونفسي وكإداري وأستاذ، هو الذي يتنقل بالعالم القروي بوسائل نقل غير مرخص لها، هو الذي يوزع بطاقات الرغبات لوحده على آلاف التلاميذ ثم يجمعها إلى آخره من أوصاف إطار التوجيه التربوي. أمين غزواني من تمارا، خالد ماسين من ناظور، وعلى لسان العديد من المشاهدين كيأكدوا أنه لا يتوجب التعامل مع التلميذ كرقم إضافي لضمان تدرجه في سلم التعلم دون الاهتمام به كإنسان وبحاجاته وانتظاراته وقدراته. سيد دباغ تفضل. أظن أنه لا أحد يشك في أهمية رجل التوجيه. أنا كنشاط الرأي ديال الإخوان المتدخلين. ثانيا بكل صراحة نحن في قطاع التعليم العالي نرى أنه من الآن تقريبا 20% ديال نسبة التمدرس للفئة العمرية ما بين 19 و 23 سنة هي غير كافية باش نكونوا في عالم مجتمع العلم والمعرفة، وأيضا مقارنة مع محيطنا، ونهدف أنه في سنة 2016 نصل إلى ما يناهز 1 مليون طالب مغربي، وهذا رقم غادي نوصلوا له بهذا التدفقات ديال عدد الحاصلين على شهادة البكالوريا. أيضا نهدف إلى توسيع المسالك اللي عندها قابلية أكثر للاندماج في سوق الشغل. واستغل هذه الفرصه لأقول أنه المهندس آدم الموجود معنا الآن واللي هو بصدفة نتواجد في نفس البلاطو من الأمثلة الحية ديال الطلبة اللي واكبوا التعليم ديالهم في مدرسة الوطنية للعلوم التطبيقية لنصا ديال أكادير، واللي نجح قبل التخرج ديالو بإنشاء مقاولة. وهذا كيعطينا أمثلة حية على أنه ما نصب إليه يمكن أن يتحقق. فعلا هناك إكراهات، ما كنقولوش أنه ما كاينش إكراهات بالنسبة للاقتضاد في بعض المؤسسات، خصوصا ديال ذات الاستقطاب المفتوح في كليات الحقوق ببعض الجهات، في كليات الآداب والعلوم الإنسانية، ولكن هناك تصور. هناك الآن برمجة ديال 25 مدرج اللي غادي تفتح الابواب ديالها اضافيه السنه المقبله بما يناهز اكثر من 15,000 مقعد اضافي من الطاقه الاستيعابيه. ناخذ مثال ديال جامعه بن وزهر اكادير مهيئه للدخول الجامعي المقبل ما يناهز 9,000 مقعد اضافي لاستقبال الطلبه. وكتعرفوا انه في التعليم الجامعي مقعد يمكن له يكون فيه 2-3 طلبه، فهذا من الاشياء اللي كنشتغلوا عليها. وكنشتغلوا ايضا على تقويه القدرات
ديال الطالب خلال التكوين ديالو بالتحكم في اللغات، في التحكم في تكنولوجيات المعلومات. وهذا كان هناك عمل تنسيقي مع المقاولات ومع فيدرالية المقاولات لتبين أنه اللغات من أهمية بمكان، لا اللغة الفرنسية ولا اللغة الإنجليزية. نحاول أن نقوي هذه القدرات بالنسبة للطلبة، لا في الإجازة ولا في الماستر، باش يمكن نسهلوا عليهم إمكانية ولوج سوق الشغل. نشتغل أيضا على مراجعة ديال الهندسة البيداغوجية داخل الإجازات، داخل الماستر، وفي اتجاه تحسين جودة التكوين وإدخال التكنولوجيات الحديثة بما فيها الاستعمال التكوين عن بعد من أجل تحسين المردودية الداخلية ديال التكوين داخل مؤسساتنا الجامعية، لا استقطاب المفتوح ولا استقطاب المحدود. فأنا لست متشائما بطبعي، هناك إكراهات نحاول أن والصعوبات أن نتخطاها، أن نتغلب عليها، ولكن هناك إمكانات جد مهمة لاستكمال التكوين وفتح آفاق واعدة بالنسبة للطلبة ديالنا في التعليم العمومي. وأيضا هناك التعليم الخصوصي الذي يواكب، وكما جاء في القانون 0100 هو مواكب للتعليم العمومي. الآن تقريبا 37 ألف طالب الآن بالإحصائيات اللي عندنا، اللي رغم أن الوتيرة ديال النمو ديالو بقت شيئا ما ضعيفة في خلال ثلاث سنوات الأخيرة. كنا نتمنى أن يصل إلى ما يناهز 14 أو 15% من نسبة التمدرس على الصعيد الوطني. هناك أيضا في مجالات الإعلام والتوجيه عدة منتديات وطنية وجهوية، وأيضا قافلات الآن تتجه نحو العالم القروي في إيصال المعلومات وكل ما يتعلق بالأخبار. فعلا لا زال هناك مجهود يجب أن نقوم به. والآن الجامعات أيضا فتحت هي نفسها مواقع مفتوحة للطلبة في جهاتها لكي تعطي كل المعلومات الضافية في هذه المجالات. نشوف سي كنافو بالعلاقة النقطة اللي تكلم عليها السي دباغ ديال أنه التعليم الخصوصي ما استطاعش يواكب ويرفع يعني من الأعداد اللي كيستقطب. علاش في نظركم؟ نظري أنا بس moi je voudrais par rapport à ce que vient de dire c'est Debbar, c'est très important. Je crois qu'il faut, comme pour l'enseignement secondaire, dans l'enseignement supérieur, il faut vraiment, là aussi, comme l'a dit tout à l'heure notre ami, il faut un véritable plan, qu'il soit quinquennal ou sur 10 ans, de faire en sorte de bien savoir ce que nous voulons faire. La loi 0100 a mis 2 titres pour démarrer. Le titre 1, c'est le public. Titre 2, et on replie cette mission, c'est le privé. C'est important. On est pratiquement parmi les seuls pays où il y a une loi où le privé a le droit de citer, comme on dit. C'est fondamental. Mais pour ça, nous avons beaucoup de textes d'application qui ne sont pas sortis. Pour accompagner l'enseignement public, il nous faut des moyens. Pas que des moyens financiers. Il nous faut des moyens d'abord humains. La formation de formateurs. Nous ne sommes pas, nous, dans le privé, aujourd'hui, suffisamment, je dirais, structurés pour pouvoir faire de la formation et faire de la formation de personnes. Aujourd'hui, ce que nous pensons dans nos écoles, dans l'enseignement supérieur, on travaille sur 3 tiers. 3 tiers, c'est quoi? C'est 1 tiers de professeurs permanents, au minimum, 1 tiers de professionnels et 1 tiers d'universitaires vacataires. Mais pour cela, il faut que les lois, les dispositions, les textes d'application suivent. Un deuxième critère qui est très important, c'est la solvabilité des familles, qui veulent intégrer, pour des raisons spécifiques, le privé. C'est leur droit. On paye des impôts. Les jeunes payent des impôts. Nos écoles payent des impôts, contrairement à ce qu'on pense. Aujourd'hui, on nous classifie d'une certaine manière, molskara. Il faut le dire.
pas avoir peur des mots. Ce n'est pas vrai. Moi, je peux vous dire aujourd'hui, et je suis fier de recevoir des étudiants de ma première promotion qui ont emmené leurs enfants chez moi à l'école. Je suis grand-père aujourd'hui. Vous imaginez un petit peu comment ça, le cercle s'est refermé d'une manière extraordinaire. Ça veut dire quoi? Il y a une réussite. Le ministère vient de nous accréditer nos écoles. C'est une reconnaissance sur le plan qualitatif et de la qualité de la formation de ces établissements. On est passé par énormément d'étapes pour revoir ces accréditations. Et cette barre le sait très bien. لا ما كاينش لاكريديتاسيون اسي جمال لاكريديتاسيون كاينه اسمح لي كاينه لاكريديتاسيون ديال لي فيليير اسمح لي لا لاكريديتاسيون كنهضروا لي فيليير لا كنهضروا على لي فيليير هكاك ما تقولش لاكريديتاسيون ديال لاكريديتاسيون لا اسمح لي لاكريديتاسيون دي فيليير باش ما كان المدرسه اللي عندها 3 فيليير ولا 5 فيليير ولا 6 فيليير عندها لوبليغاسيون باش تكون توت لي فيليير خاصهم يكونوا اكريديتي هذا هو هي لا لوا هي كاينه ياك هي عندها لا ريكونيسونس ما عندهاش الا ما عندهاش لاكريديتاسيون دو توت لي فيليير هنا في لا لوا دابا اش تنقولوا par rapport à l'accréditation je mets la parenthèse de l'accréditation parce que l'accréditation excusez-moi c'est quoi l'accréditation c'est comme le bac c'est comme la formation si on sanctionne une connaissance vous êtes d'accord avec moi? À partir du moment où on a sanctionné une connaissance, qui c'est qui va me juger? C'est l'entreprise. Être d'accord, on est en désaccord. C'est pas mon rôle. Aujourd'hui, qui c'est qui va me juger? C'est pas M. Debar. C'est mon entreprise qui va recruter nos étudiants. Or, aujourd'hui, moi, qu'est-ce que j'ai? Ce que je constate dans nos écoles, c'est quoi? C'est le taux d'insertion. C'est ça qui m'intéresse. Combien de taux d'insertion de nos établissements? Ça, c'était fondamental. On est en train d'établir aujourd'hui, et nous allons le faire dans le cadre de la fédération, nous avons plus de 60 000 lauréats. C'est pas rien. C'est quand même important. Ces 60 000 lauréats, je peux vous donner, et j'en suis fier, je peux vous donner des tas de postes extraordinaires qu'ils occupent aujourd'hui. Quel pourcentage? Je ne veux pas être, on va dire, plus de 80% d'insertion. Très honnêtement. Et c'est pas, je vais vous donner des statistiques d'insertion, et je passe sous le contrôle de monsieur le secrétaire général. إذا سمحتوا لي في الحقيقة أنا ما كنتش غنهضر على هذا المجال لأنه التعليم الخصوصي لا بد أن يكون شريكا للتعليم العمومي. في هذا المجال نحن نتساءل أي مدرسة لأي مجتمع لأي مغرب الغد لأنه مجتمع الغد يمكن تكون مدرسة افتراضية يمكن تكون مدرسة بالأداء حنا هنا نأديو ولكن نعرفوا ولادنا شنو كيقراو ونعرفوا ولادنا شنو غادي يديروا لاكريديتاسيون انا تنظهر لي كاين 3 ديال المصطلحات اللي في المعلومات اللي كيتعطاو للطلبه واللي كيتعطاو في دوك لي فوروم وديك القيامه اللي كتنوض وكيديروا السماسره ديال التوجيه واحد العدد ديال الملتقيات وكيقولوا المؤسسه الفلانيه عندها اعتراف ديال الدوله عندها لاكريديتاسيون يعني عندها شراكه مع كندا مع نيوزيلندا وعندها مع ما عرف شنو سيونس بوليتيك هي اللي كديرها بوحدها ما كاينش اللي كيدير سيونس بو في المغرب الا هذيك المؤسسه. كاين 3 الحوايج كاين الترخيص اللي كتعطيه وزاره التعليم العالي لمؤسسه التعليم العالي الخاص باش تبدا تمارس يعني باش تحل لوكال. كاين لاكريديتاسيون اللي هي الاعتماد وماشي اعتماد المؤسسه اعتماد المسالك المتوفره. حاليا كاين 6 ديال الاعتمادات اللي تعطاو ديال المسالك في السنه الاولى لبعض المؤسسات ديال التعليم العالي وماشي لكل شيء. وكاين الاعتراف اللي مازال حتى شي مؤسسه ما عندها اعتراف. وزاره التعليم العالي الى اللهم يكذب لي سي الدباغ على انه عطاو شي اعتراف لشي مؤسسه ان الدبلوم ديالها يساوي دبلوم الدكتوراه او الماستر الى اخره ديال الدوله. اذا هذه المعلومات انا اللي كنسال عليها لانه في اقتصاد المعرفه راه كان اللي كيعطي المعلومه وكاين واحد الباحث اللي هو اجنبي واللي هو تيهضر واحد على الكتاب تيقول كومون كونستروير دي كومبيتونس كيقول لنا في ليكونومي دو سافوار كونسيست ان ترانسفورمي l'information en connaissance. Ou trop d'informations
تو لانفورماسيون، راه هذا هو المشكل. تنعطيو بزاف ديال المعلومات ولكن كنقتلوا المعارف والمعارف ديال التلميذ وديال الطالب. تفضل غير اسمحوا لي باش حتى المشاهدين يكونوا على علم، لانه احنا هنا باش نقدموا رسائل للاباء والامهات ديال التلاميذ انه في كل مسالك الان التكوين لا عمومي ولا خصوصي كاين اعتماد لمده 4 سنوات. بالنسبه للعمومي اعتماد اي انه كتكون هناك تقييم تربوي لهذاك المسلك، واللي على اساس دفتر ضوابط البيداغوجيه اللي فيها المعايير اللي على اثرها بعد خبره تربويه كان الوزاره في اطار لجنه تنسيق التعليم العالي اللي كيترأسها وزير التعليم العالي كتعطي هذاك الاعتماد. فكل المسالك ديال التعليم العمومي العالي كلها معتمده، والان هناك تقييم جاري به العمل لتجديد او عدم تجديد، لانه يمكنه الان بعض المسالك يمكننا نغلقوها بدون اشكال. نفس الشيء يطبق على التعليم العالي الخصوصي ابتداء من 2010، والان هناك ما يناهز بالنسبه للطلبات اللي تقدموا بها المدارس الخصوصيه اكثر من 60% ديال الطلبات تم الاعتماد ديالها، اعتماد المسالك ماشي اعتماد المؤسسات. اشكاليه ديال الاعتراف مازال النص المنظم ما تم الاعتماد ديالو. هذا استكنافه على التعليم الخصوصي، وهذا فعلا هو خصو يكون شريك ديال في المنظومات التربويه في المغرب. انا اللي كيهمني بزاف هو اللي النقطه ديال الولوج لسوق الشغل، انه اغلبيه ديال المعاهد الخاصه اللي كتحترم الطلبه اللي كيقراو عندها كتهتم بهذا المعيار هذا ديال الولوج في سوق الشغل. ولكن خصنا نشوفوا واحد العدد اخر ديال المعاهد اللي بعض المرات ما كنعرفوش اش كيوقع فيها، وكنتسناو من الوزاره انها تشوف كيفاش غتقدر تتبع حتى دوك التكاوين اللي غير معتمده. اشنو واش نخليو الناس كيقراو حتى الاخر عاد يكتشفوا انهم ما قراو والو، نخليوهم حتى الاخر، حيت كيوقع هذا المشكل. راه المصير ديال الناس اللي كاين تما ماشي مؤدى عنه اون بليس. هذه من جهه. يقدر نهضروا حتى على الجوده في التعليم العمومي. انا واحد الحاجه اللي هي شويه ما كتعجبنيش هو انه كنطلبوا بعض المرات من القطاع الخاص اكثر مما كنطلبوا من القطاع العام. كنطلبوا من القطاع الخاص انه يكون يحترم واحد الضوابط اللي القطاع العام ما كيحترمهاش. حيت شكون اللي كيسول على الجوده في القطاع العام؟ واش الطالب ما عندوش حق يهضر، ما عندوش الحق يسول على الجوده، حيت هو بعدا في المعاهد اللي ذات ولوج محدود هو خصو يعتبر راسو محظوظ حيت تقبل. ما خصوش يهضر، ما خصوش يقول هذا التكوين هذا ماشي تلهيك. وفي التقييم ديال من بعد فاش كدوز ديك 4 سنين فاش كنشوفوا واش التكوين غادي يبقى ولا ما يبقاش، واش كنتشاوروا مع الطلبه، واش كنسولوهم اشنو هو كيفاش كيعيشوا هما داك التكوين. حيت نقدروا نشوفوا الارقام كتعطي بزاف د الحوايج، ولكن الظروف ديال التكوين راه ما مرتبطاش غير بالبرنامج. راه كيوقعوا بزاف د الحوايج في التكوين. كيكون الكايد شارج ديال الفورماسيون، ولكن كيكونوا دي كومبرومي مع دي زونسينيون كيديروا هذا الموديل كيكون سميتو هادي وكتقرا فيه حاجه اخرى. المهم داكشي هذا هو الواقع، حتى هو خصنا نشوفوا كيفاش نرجعوا عليه. كيجاوب على هادشي. Moi, excusez-moi, mais je crois qu'il faut revenir un peu à la réalité des choses. Aujourd'hui, ce que nous constatons par rapport à l'enseignement supérieur privé, je parle au nom de l'enseignement supérieur privé, notre volonté, d'abord il y a une éthique que nous sommes en train de mettre en place, un code d'éthique. Après 30 ans d'exercice. C'est pas 30 ans, ça fait déjà 15 ans que le code existe, je suis désolé. D'accord? Je ne suis pas le régulateur. Ce n'est pas moi le régulateur. Ce n'est pas moi qui autorise. D'accord? Qu'on soit clair. Il appartient au régulateur de faire son travail et de dire telle sanction et telle sanction pour telle école, si elle doit fermer ou elle ne doit pas fermer. Ça, je suis tout à fait d'accord et ouvert. Et on a fermé des écoles. D'accord? Il faut être clair.
il faut aussi que ce côté-là, ne pas tromper les familles. C'est un investissement important dans la formation privée. Ces gens-là se déchirent pour venir dans nos écoles. Il faut le savoir. Et ils n'ont aucune aide de n'importe où. Elles le font. Pourquoi? Parce que c'est une solution. Pour elles, elles n'ont pas le choix. Beaucoup n'ont pas le choix. Et quand ils viennent dans les écoles, moi je me bats au sein de mon association, au sein de ma fédération, pour que les tics soient clairs. Et il faut que justement, que nous continuions dans la qualité de l'enseignement. Le corps professoral est important. Il faut l'associer de plus en plus. Et ça, où nous avons la difficulté, c'est dans la régulation. On l'attend avec l'avènement de l'agence d'évaluation, avec beaucoup d'intérêt. M. Debar m'a rassuré en aparté tout à l'heure, on me dit c'est dans les tuyaux, c'est bon. Pourquoi? Parce que ça va sanctionner le public et le privé de la même manière. C'est ça qu'on veut. C'est ça la régulation. Et il faut qu'on y arrive. Pourquoi? Parce que je ne dis pas que dans notre association ou dans notre fédération, nous n'avons pas des écoles qui fonctionnent bien. Je tromperai les gens, ce n'est pas vrai. Ça existe. Mais il faut mettre de l'ordre. Mais de l'ordre dans le bon sens. C'est à l'étudiant d'aller se documenter. J'invite, moi, les parents, à aller se renseigner sur telle école, telle école, telle école. Quels sont devenus les lauréats de ces écoles? Comment elles ont réussi, ces personnes, dans l'entreprise? Qu'est-ce qu'ils sont devenus? C'est ça qu'il faut. Qu'ils voient, par curiosité, combien d'heures d'enseignement dans la semaine? Quel est l'encadrement du corps professoral? Voilà ce que doit faire le parent pour aller dans une école. Pas uniquement entendre. سيدة بسام تكلمتي على لي بارون سي كنافو، اكيد ربما حتى بالنسبه يعني الاولياء ديال التلاميذ عندهم ملاحظات على التعليم الخصوصي، خصوصا بانه كاين اللي كيقول بانه كيوليو يعني كيخلصوا جوج المرات، لان مفترض انه كيأدوا ضرائب اللي مفترض انها توفر هذا المرافق هذا بالاضافه للمرافق الاجتماعيه الاخرى، وكيزيد كيخلص مره اخرى، يعني اللي بيناليزي دوبلومون. شنو كتقول سيدة بسام في هذه النقطه هذه؟ اولا المساله اللي اساسيه وخلال هذا النقاش ولينا كنزيدوا نرسخوا مبدا عدم تكافؤ الفرص، وهذا هو اللي كيظهر على اننا كنتكلموا مازال كنقولها كنتكلموا على واحد الشريحه واللي ولينا كنحاولوا ما امكن اننا نحافظوا على هذاك الشريحه اللي هي واصله باي وجه كان، وكنساو على اننا رحنا مجتمع مغربي شعبي. احنا كمجتمع يعني كجمعيه الاباء اللي متواجدين داخل المؤسسات واللي متواجدين في الاحياء الشعبيه واللي كندوروا في القرى وفي المدن، رحنا تصور اخر. راه كاينين نقول لكم باللي راهم كاينين اسر دابا كيشاهدوا البرنامج وراهم ما فاهمين والو في هذه الاشياء اللي كيدوروا هنايا، لان علاش كنلقاو الافاق بعيده كل البعد في هذا الشيء اللي كنهضروا عليه. بالنسبه لهم هما انا كاسره متواضعه على قدي قريت ما امكن ودرت الساعات الاضافيه ودرت باش نوصل التلميذ ديالي لذاك المستوى البكالوريا. وكيف قلنا قبيله كنوصلوا لهذا القسم اللي هو نقطه التامل. العدو امامكم والبحر وراءكم، ولا نقطه التامل كيف غادي ندير نكمل مع هذا التلميذ ديالي وكيف غادي ندير نكمل مع هذا الولد ديالي. وحنايا عندنا كنسمعوا على انه توسيع ديال معاهد وديال جامعات. واش هاد المعاهد هذه واش كتدير لنا واش كتوجد لنا دوك المسالك اللي كيطلبوهم سوق الشغل؟ واش على اننا حنا ناس ما عندناش وما عارفينش حتى شي حاجه وكتعطيونا شي حاجه اللي ما كنعرفولهاش؟ وهذا هو المشكل اللي كيتطرح في المجتمع المغربي ديالنا، وما كنبقاوش نعرفوا راسنا شنو كنديروا، تالفين غير اننا كنقلدوا اشياء اخرى. هذه هي المسائل اللي ولات كترهب الامهات والاباء. وحقيقه راه حنا كنبعدوا كل بعد على المواطن المغربي الحقيقي، وعلى اننا ما نبقاوش نستهدفوا واحد الشريحه اللي هما عايشين في واحد المنطق اللي تقدر حتى الا ما وصلش ولده داخل المغرب راه كيوصلوا خارج المغرب. ما نساوش كيف قلنا على اننا كاينين تلاميذ وكاينين طبقه مسحوقه بهذا المعنى، هما اللي خصهم النظر في امرهم وهما اللي محتاجهم المغرب للازدهار ديالو ولا الرقي ديالو ولا رقي المنظومه التربويه. كيف قال الابن ديالي رحنا المنظومه التربويه لحد الان مازال ما كنشوفوش واحد التوجه، لحد الان مازال ما عارفينش المنظومه التربويه شنو باغا دير.
يعني لا سواء في التربيه الوطنيه ولا في التعليم العالي. مازال الامر ما واضحش عندنا حنا كامهات وكاباء، وما واضحش عند التلاميذ، وبالتالي كنلقاو راسنا اننا كنتخبطوا ما بين هادو وما بين هادو، يعني حتى الطاقه ديال الاباء لا ماديا ولا معنويا ما بقاتش قاده على هذا الشيء هذا. حنا كنتسائلوا يعني كامهات وكاباء كنتسائلوا اشنو موجدين لنا. احنا كنديروا بقدر المستطاع كيف قلنا قبيله، الا كنا اننا وجدنا واحد التلميذ لسن البكالوريا، وداك الطاقه اللي غادي نضاعفوا راه حنا ما قادرينش عليها، خصوصا كاين اللي ما عندوش غير ابن واحد في الجامعه ولا ابن واحد خصو معهد، ولا راه كاين اللي عنده 4 و5 تبارك الله. اذا نحن نتساءل كمجتمع مغربي اشنو موجدين لنا. استاذ جان، لانه فعلا هذه القوله اللي قالت الاستاذه وانا احيي فيها الصراحه، راه قالها عبد الجابري في 98 في مجله فكر ونقد، وغادي نقراها لكم بالحرف. هذا يتطلب تبني سياسه وطنيه ديمقراطيه لانقاذ المدرسه العموميه، وليس حلول برحاليه تقنيه، مع اعتماد مخطط تعليمي موازي لمخطط اقتصادي واجتماعي يربط اصلاح التعليم وتطويره بتاسيس بنيه صناعيه حقيقيه تؤهل المغرب لتحقيق تنميه قمينه بانتاج الثروات التي تشكل احد العوامل الاساسيه لانجاح هذا الاصلاح او ذاك، ومصدرا اساسيا لتحقيق الترقي الاجتماعي اللي الان كل شيء يغفلوه، ما بقاش يهضر على المدرسه انها مكان للترقي الاجتماعي فقط تكون ومن بعد يمشي يقلب على راسه. للترقي الاجتماعي بالنسبه للعاطلين عن العمل على الاقل. وكيضيف على ان مشاكل تعليمنا هي انه لا يوجد من يتحمل مسؤوليه السياسه التعليميه، فالبرلمان خارج التغطيه ووزيري التعليم يتبرئان من المسؤوليه السياسيه التعليميه لانهما لا يحددانها ويكتفيان بتدبير وتسيير الامور التقنيه والاداريه. مجله فكر ونقد اكتوبر 98. هذه اقوال ديال علماء ديال خبراء خبروا التعليم وخبروا الممارسات التربويه وممارسات التكوين، يقولونها في 98 ونحن الان في 2013 لا زلنا لم نبرح مكاننا. ليس لدينا مخطط تعليمي واضح يتجاوب مع المخطط الاقتصادي لتنميه ثروات المغرب. نلاحظ ان مجموعه من الازمات كاينه في التربيه الوطنيه وكاينه في التعليم العالي. لماذا تم حذف مديريه تكوين الاطر من التعليم العالي التي كانت المعطى الاساسي لاطر التوجيه في مجموعه من المعلومات؟ الان اطر التوجيه اين سيتجهون للبحث عن هذه المعلومه؟ لماذا هذه السياسه ديال حذف ثم هذه مجموعه ديال المشاكل اللي ما بغيناش ندخلوا في التقنيات لانه هي تقنيه. اكتفي بذكر ما قاله عبد الجابري لانه معبر كبير على ما يجري الان في المنظومه، وفي 98 قالها ماشي في 2013. لا انا لا اجادل في ذلك. اللي مهم هو انه يمكن ان اخلص الى خلاصه مهمه، وهي انه دور الاعلام والتواصل بطريقه مبسطه مع اباء وامهات التلاميذ. وانا من الناس الذين يحبذون ان يكون هناك برنامج وطني سنوي اللي يكون مداوم باش يمكننا نعطيو المعلومه، وحنا مستعدين نجيو لا في التلفزه ولا في الاذاعات ونعطيو بصفه مبسطه كل مستجدات، لا فيما يخص التكوينات ولا فيما يخص المسالك، بصفه مبسطه بالنسبه، ونساعدوا التلاميذ والاباء ديالهم في الاختيار ديال المسالك. ثانيا يمكن لي نقول انه فعلا هناك نعتني بتكافؤ الفرص. تكافؤ الفرص عبر اولا كل طالب حاصل على شهاده البكالوريا عنده الحق يتسجل في سلك من الاسلاك ديال الجامعه، حتى واحد ما كيترفض. ثانيا تكافؤ الفرص لا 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 1975 لا هذا شيء مغلوط. 2003 ما عطيش الحق. هذا شيء مغلوط لانه ماشي كل حاصل على شهاده يتخرج الى البطاله. كاين هناك واحد التطور جد مهم. ما خصش تبقاو عاوتاني على الصوره النمطيه للجامعه ديال 2000 ديال 1995. هناك تطور، بغيتوا بالملموس نعطيكم كل الارقام، نعطيكم المعطيات. هناك مشاكل كما قلت. هناك ايضا تكافؤ الفرص عبر المنح، انه 216 الف تلميذ حصلوا على المنحه اللي وقع فيها الزيادات 50% هذه السنه، بما انه الميزانيه ديال المنح مرت من 778 مليون درهم السنه الماضيه الى مليار و250 مليون درهم هذه السنه. هذه كلها من الاجراءات التي تمكن اولاد الشعب باش يتابعوا الدراسات ديالهم
ويحصلوا على التكوين داخل الجامعات. وأعيد مرة أخرى لا يجب أن نبخس تكوينات داخل المؤسسات ذات الاستقطاب المفتوح، أنه هناك إمكانات جد هائلة اللي كيبغي يتابر ويتبع الدراسة ديالو كينجح وتيمكن له ياخذ مسارات جد واعدة في المستقبل ديالو. بالنسبة للتكوين المهني نعطي رقم: السنة الماضية 210,000 حصلوا على شهادة البكالوريا. التسجيل كان في السنة الأولى 260,000 طالب، منهم 50,000 اللي تسجلوا بالتكوين المهني ما بعد البكالوريا، وهذا رقم جد مهم لأنه كيساعد للاندماج في سوق الشغل في عدة مهن واعدة من مهن جديدة للمغرب. وهذا كيعني أنه هناك مواكبة، ما كاينش شي واحد اللي يترك على الهامش. كل من أراد أن يتابع الدراسة يجد فكرة غير بالنسبة لتكوين الأطر. غنرجع لك السيد دباغ، غنرجع لك لأن خصنا نتقدموا شوية. كان ذاك النقاش اللي كان حول يعني الخاص القطاع الخصوصي والقطاع العمومي. كاين واحد النموذج اللي ترجد لنا مؤخرا فيما يتعلق بتكوين المهندسين المعماريين. غنرجعوا ليه في الروبورتاج اللي عدو دائما محمد الخضيري ما بين يعني طلبات القطاع العام والقطاع الخصوصي، وكذلك رأي وجهة نظر الوزارة الوصية. وقبل من ذلك أطلب من الحضور الكريم اللي عنده شي هاتف يعني إقفاله لأنه يشوش ويزعج. تفضل السيدة مساعدة المخرج المشكورة نشوف هذا الروبورتاج. طلبة المدرسة الوطنية للهندسة المعمارية يعيشون أسبوعا ثالثا من مقاطعة المحاضرات، يرفضون مشروع قانون معروض على المشرع يعادل شهادة تكوين المهندسين المعماريين الخاصة بشهادة هؤلاء الخريجين المستقبليين من المدرسة العمومية. كيمس ماشي فقط جودة التعليم في مجال الهندسة المعمارية، وإنما أيضا مزاولة المهنة، لأن كيف كتعرفوا أن مهنة الهندسة المعمارية كتمس سلامة المواطن، وبأن على غيرها مجموعة من المجالات كالطب وكالهندسة الطوبوغرافية وغيرها، وهي 12 مهنة حددها القانون أن ما تقدرش تفتح أمام جميع الطلبة بدون أن ما يكون واحد الاختبارات وواحد الانتقاء. الناس اللي غادي يدخلوا لهذا لو دومين ديال الهندسه المعماريه يكونوا على باز عندهم واحد المستوى عالي، يعني اننا الا دخلنا على اساس واحد الكونكور، على اساس واحد المعدل العام للبكالوريا، راه ماشي على والو. الوزارة الوصية على قطاع الهندسة المعمارية ترى أن عرض تكوين المهندس لدى المؤسسات الخاصة لن يولد في ظروف عشوائية. تعليم في مجال الهندسة المعمارية في المغرب وبالأساس غيكون تعميم عمومي، ولكن غادي نبداو تدريجيا كذلك في الانفتاح على القطاع الخاص المؤطر. حامل المشروع خصو يكون عنده عقد شراكة مع الدولة، بما يعني ذلك دفتر التحملات، وجود الدولة في الهيئات التسييرية ديال المدرسة، السهر على لا فاليداسيون ديال الكورسوس، على كل شيء هادشي. ومن بعد الرأي ديال الهيئة الوطنية للهندسة. إذا ماشي هو انفتاح غير مقنن. الهيئة الوطنية للمهندسين رفضت هي الأخرى تعديل المادة الرابعة من قانون المهندس المرخص له من الدولة. شددت في بيان لها على أن يظل التكوين تحت وصاية المؤسسة العمومية. هذا المعهد الخاص هو الذي أطلق شرارة غضب طلبة المدرسة الوطنية للهندسة. خلق قبل 9 سنوات بشراكة مع الدولة. 140 من خريجيه سيستفيدون من معادلة دبلومهم لدبلوم المؤسسة العمومية مع مشروع القانون الحالي. دفتر التحملات يقول بانه لازم هذه المدرسه اللي غادي تخلق في الدار البيضاء تتبع نفس النموذج اللي كاين في المدرسه الوطنيه للمهندسين في الرباط، وتيلزم علينا باش نتبعوا نفس البرامج باش يكونوا الامكانيات الماديه تكون موجوده هنايا، الكفاءه ديال الاساتذه تكون في واحد المستوى. طلبة مدرسة تكوين المهندسين المعماريين العمومية يرون أن إحداث معاهد خاصة يضرب مبدأ الكفاءة والاستحقاق. الشك في المصداقيه وجوده التعليم في المدرسه الخاصه هذا راجع الى انه ما كيكونش واحد الانتقاء، كنرجعوا لسياسه الدافع الاكبر. ماشي اما اليوم كيف كتعرفوا ان المدرسه الوطنيه للهندسه المعماريه هي من المدارس اللي كتنتقي الطلبه ديالها كيجتازوا مباراة وخاص الولوج اليها الحصول على نقاط جد مرتفعه. الوزارة الوصية تعتبر أن إدماج القطاع الخاص في تكوين المهندسين المعماريين ضرورة يفرضها الواقع.
كاين خصص كبير. مثلا تقريبا عندنا 1500 جماعه، يلاه 200 جماعه، اقل من 200 جماعه اللي كتوفر على مهندس معماري. ماشي الخصص اللي كاين وكاين عندنا سوء التوزيع، بحيث ان 15% من المهندسين كيسيطروا على 80% من سوق الشغل. والمدارس اللي كتحدثها دابا الدوله اللي تابعه للمدرسه الوطنيه للهندسه المعماريه كافيه بامتصاص هذا شويه الخصص اللي كاين. القطاع الخاص يقترح من جانبه إحداث آليات مستقلة لمراقبة جودة تكوين المهندسين المعماريين. تنقول الحل هو اللي واقع به في فرنسا الآن، اللي واقع به اللي جاري به العمل بلدان عديدة. تخصنا واحد لاجونس بوبليك هي اللي تخصها تكون عندها هذا الدور ديال مراقبة وليفالواسيون والتقييم ديال التعليم في هذه المدارس. رفض هنا وتأكيد على الحق في الوجود من الجانب الآخر. القضية الآن مرفوعة أمام المشرع. الجدل القائم هو الجزء البين من جبل جليد الصراع القائم ما بين القطاعين العام والخصوصي في مجال التكوين الجامعي. بغيت وجهة نظركم كل متدخل تقريبا في دقيقة على هذه المفارقة اللي كيطرحها مثلا هذا الروبورتاج. هذه مدرسة يعني مؤسسة عمومية والولوج ديالها محدود. كاين كيتكلم على خصاص يعني في هذا الشيء ديال الهندسه المعماريه في الاورش اللي كاينه وفي العمل اللي كاين في البلاد. مؤسسه خصوصيه اللي بغات تعمر هذا ولا بغات تعمر هذا الخصاص. وجهه نظر اخرى اللي كتقول في اخر المطاف راه سوق الشغل هو الفيصل، جيتي من التعليم العمومي ولا الخصوصي راه اللي يحكوا. كيفاش ممكن نحلوا هذه المفارقه السي بوهدمان انت اللي يلاه باقي قريب لهذا الهواجس اللي كيعيشوها الطلبه؟ انا ما كنخدمش في الدومين ديال الهندسه باش نقدر نكون قريب بزاف. هو غير نموذج اللي كيعيشوه. هو خصنا نكونوا نحسموا هذا الشيء. علاش خص تكون عندنا واحد الرؤيه، واش بغينا القطاع الخاص ولا ما بغيناش؟ هذه هي اول سؤال. المغرب بغى القطاع الخاص. عندنا شي قطاعات اللي فيها مهن مقننه، وهذا خصنا نعرفوا واش اذا كانت مراقبه، اذا كانوا دفاتر تحملات اللي واضحه اللي كتحدد شنو هما الشروط باش توجد هذا، وكانت الشفافيه وما كان حتى شي خرق لهذه المنظومه هذه كامله، علاش لا؟ ولكن ما خصناش نمشيو غير بلا كاين شارج بلا والو. سي كنافو. Moi, je crois que le problème de l'école d'architecture de Casablanca, parce qu'il s'agit en fait de cette école par rapport à l'ENA, le problème qui s'est posé, ça a été un appel d'offres, d'après ce que j'ai compris, et des informations que j'ai, ça a été un appel d'offres, auquel il a été soumissionné, et ils ont répondu à cet appel d'offres, et ils ont eu, par adjudication, d'ouvrir l'école. J'ai l'impression, c'est une impression que j'ai, que les choses n'ont pas été faites, tout à fait en accord entre le ministère de l'Enseignement supérieur, l'ordre des architectes, et le reste n'a pas été fait, je dirais, d'une manière chronologique et normale. C'est mon impression générale. Hein. Je peux m'inscrire en faux dans cette affaire, mais je crois qu'à partir du moment où on a accepté d'ouvrir une école, de démarrer un cursus de formation, il faut prendre ses responsabilités. سيدة البسام. هو الروبورتاج راه كان واضح وباين بالنسبه لاعتراض هاد الطلبه، وهي المساله اللي مهمه كنقولوها على انه باين وواضح، على لا يعقل على ان مثلا مؤسسه ولا معهد تحل خاص وانه يتساوى مع العمومي، لان راهم ما بيناتهم واحد الفرق كبير. وكيف قالوا التلاميذ على اننا حنا رحنا حصلنا يعني بمشقه الانفس على هذيك النقطه، ولا يعقل على انهم واحد اخرين يجيو ويتوازوا معنا على انهم ديال العائلات الميسوره ويتقادوا بحالهم، وربما يوم يخرجوا لسوق الشغل غادي يخدموا هذوك قبل منهم، لان هذوك عندهم محسوبيه وزبونيه مع ناس عاليا، وهذوك الاخرين اللي داروا ما امكن باش يوصلوا لهذاك المعهد كيوليو على انهم كيتقصاو، وهذا راه كيولي حيف في حق هذاك التلميذ اللي كيكون كيكابر وكيناضل باش يوصل لواحد النقطه مهمه اللي كتوصلو حتى هو داخل البلاد وكتولي عنده قيمه كمواطن. سي دبا، حنا عندنا توجه في هذا المجال انه الان وهو الشراكه ما بين العام والعام. الان توجه ديالنا نظرا للخصص العام والعام في هذا المجال باش يكون هناك المعادله ديال الشهاده. هنا فتح امكانيات ما بين مؤسسات وطنيه
ما عندها الصفه ديال المؤسسه، اي فونداسيون ما فيهاش ربح، وانه كتكون عندها شراكه مع مؤسسات في نفس القطاع، لا في الهندسه المعماريه، ويمكن غدا تكون حتى في الطب، وتكون عندها دفتر ضوابط محدد ومواكبه ديال المؤسسه العموميه لهذاك التكوين. وعندنا هنا امثله مع المؤسسات في فرنسا اللي غادي تكون في الهندسه المعماريه، وغادي تكون نفس المعايير ونفس معايير التقييم اللي موجوده في المدرسه الوطنيه المعماريه في المدارس الاخرى. وهذه المدارس اللي خصنا نواكبوها ونعطيوها امكانيات، والا سمحوا لي غادي نبقاو نصدروا التلاميذ ديالنا وكيمشيو بمعدلات اقل كثير، كيمشيو للدول الشرقيه وكيجيو لنا بشواهد، وكيجيو يعتصموا في باب الوزاره يقول لك اعطينا المعادله، ما كنعرفوش حتى التكوين اللي مروا منه. هنا كاين اختيار، ولكن اختيار مقنن في اطار مشروعيه وفي اطار تقييم وفي اطار انه تكون واحد الحد ادنى لولوج بدون الحساب على المال ولا اللي عنده الامكانيات باش انا تيظهر لي مبني على الكفاءة، مبني على الكفاءة، هذا هو ما يكونش مبني على الكفاءة. حقيقة أنا تنضم الصوت ديالي الأستاذة، فعلا مبني على الكفاءة ومبني على الكفاءة لا غير، لأن المادة والمادة راه في حق حنا كنهضروا على أبناء الشعب الكادح، راه ماشي كل واحد يمكن له يمشي يخلص 50,000 درهم للمؤسسة ديال التعليم العالي باش ياخذ ديبلوم ديال الاركيتكتور. هذه راه كنشبهها بما يقع لمركز التوجيه والتخطيط التربوي، ولا ما سيقع نحيدوا الطبيب ونجيبوا التداوي بالاعشاب كما قالها واحد الاستاذ الله يذكره بخير ديال مركز التوجيه والتخطيط التربوي. غادي نحيدوا الطبيب ما نكونوش ونجيبوا العشاب يداوينا بالاعشاب. هذه راه هي هذيك. الان ما يقع على هذه المدرسه ديال المعماريه يقع على مركز التوجيه والتخطيط التربوي. غادي نوظفوا مباشرا بالمباشر، غتجيب ماستر في الدراسات الاسلاميه ولا المسيحيه ولا اليهوديه وتجي دير التبشير عند الطلبه كمستشار ديال التوجيه. هذا غادي يتوظف بالماستر ويدير مهمه ديال هذا راه قرار 13 مارس خرج، غادي يتوظف مستشارين حاصلين على الماستر فقط بدون تكوين. انا مع التكوين، والتكوين بالكفاءات وباطار ضوابط البيداغوجيه واضح وبالتزامات وبمراقبه صريحه، لانه فعلا الا بغينا نكونوا تنقولوا على ان التعليم الخصوصي هو شريك. علاش غنخلصوا الفلوس؟ حنا كنخلصوها مزدوجه، نقولوا تنتبناو المدرسه الخصوصيه اللي غيقراو فيها اولاد الشعب بالمجان. علاش؟ لان كان واحد القرار في واحد ما بقاتش خصوصيه، لا خصوصيه في واحد المفهوم راه تقالت بدايه 2000 و2001 لان هذيك المدرسه الخصوصيه نعطيوها المؤسسات التعليميه العموميه لانها فرغات. راه انا كنتبع مؤسسات كانت غتباع في الدار البيضاء 10 د المؤسسات ووقعت عليها ضجه وجمعيات الفيدراليه وقفتها. المبيع ديال 10 د المؤسسات كان ضربه قاضيه للتعليم العمومي. اذا هذه المساله هذه علاش هذا القطاع الخاص يجي يستثمر في العمومي، نعطيوه المؤسسات ويسيرها، ولكن بتكون بحث دفتر الضوابط. بقاو شي دقائق معدوده نشوفوا اخر مداخله ديال حسين الزق ديال المشاهدين الكرام. نعم، اذا مساهمه المشاهدين مستمره كذلك. تلقينا رسائل عديده من عدد كبير من التلاميذ الطلبه وكذلك الاساتذه واطر التوجيه. الكل واحد عنده رايه في المجال وكذلك عنده اقتراحاته لتاهيل المنظومه التربويه في بلادنا. محمد اشهبار من الدار البيضاء ومعاه محمد حمزاوي من توريرت كيقول انه في الوقت اللي كيترتفع فيه عدد المترشحين البكالوريا ظلت للاسف مؤسسات التعليم العالي بعيده كل البعد عن التفاعل مع التغير الديموغرافي والتربوي، وبطاقات استيعابيه جد محدوده في الغالب. سالم الدودي من الرباط كيتساءل كيف تتصورون منظومه تربويه بدون بوصله لتوجيه التلاميذ؟ نسب البطاله عند حاملي الشواهد في ارتفاع، وتغييب التوجيه سيكون خطأ تاريخيا في حق الأجيال القادمة. أبو علي عبوتي من الحسيمة، زهير بوعامي من وجدك يقول أن الحاصلين على البكالوريا بميزة حسن فما فوق يلجون المدارس العليا، وأصحاب ميزة مقبول يتدفقون باكتضاد على الجامعات. والسؤال: هل هناك استراتيجية للحد من هذه الفوارق بين هذه المدارس العليا والجامعات، وكذلك بين ما هو خصوصي وعمومي؟ محمد عزيزي من تنغير:
كيقدم نفسه أنه مستشار بمركز للتوجيه، كيأكد أنه من الأخطاء اعتماد مقاربات مستوردة من كندا وفرنسا وإسقاطها على منظومة تربوية غير متجددة في المناهج وفي الإمكانيات. ويختم إصلاح التوجيه رهين بإصلاح المنظومة التعليمية في شموليتها. عبد اللطيف بخاري من فاس، كمال أشدير من أكادير، وعلى لسان مجموعة من التلاميذ كيقولوا أن حاملي البكالوريا كذلك التلاميذ كذلك خصهم يتحملوا مسؤوليتهم والتركيز في اختيار التوجه المرغوب فيه، وهذا الأمر يتأتى بمشاركة مؤسسات التوجيه. قولنا ثواني محدوده لكل متدخل فيكم، الا بقات شي فكره ولا شي مقترح لتجاوز هذه الاكراهات كلها اللي تكلمنا عليها. تفضل السي بوهدمه. انا كنظن انه هضرنا على الرؤيه، خص نبداو بواحد الرؤيه واضحه، يكون عندنا اهداف اللي تكون طموحه، ما نشوفوش غير مليون، نشوفوا 2 مليون ديال الطلبه، وتكون عندنا الشجاعه الكافيه، الشجاعه السياسيه باش اننا ندوزوا لواحد المرحله جديده في التعليم في المغرب. انا ما كنحملش الوزاره بوحدها المسؤوليه، خص الفاعلين الاقتصاديين، خص كاع الشركاء يتعاونوا باش نخرجوا نديروا شي نقاش وطني حول التعليم المغرب، ماشي على التعليم العالي، ونخرجوا بواحد التصور واضح اشنو بغينا نوصلوا ليه، ونشاركوا كذلك الطلبه لانهم في اغلب الاحيان ما كنشاركوهمش. كنتناقشوا مع النقابه الاساتذه، كنجلسوا معاهم، كيكونوا مفاوضات وكيخرجوا بنتائج، ولكن الطلبه ما عمرنا تناقشنا معاهم، عرفنا شنو هما المشاكل اللي كيعانيوا منها حيت هما كيعيشوا في الجامعه النهار كله. سي كنافو. Je suis tout à fait d'accord avec lui et je crois qu'il faut vraiment que tout le monde prenne conscience des problèmes que nous vivons. Que tout le monde s'assoie et qu'on fasse un véritable, je vais dire un plan Marshall pratiquement de l'éducation au Maroc. C'est ce qu'il nous faut. Il faut vraiment qu'on prenne conscience aujourd'hui que nous avons une démographie importante. On parle de 2 millions d'étudiants, dans 10 ans, c'est rien du tout. Ça va, on va y arriver très vite. C'est très facile à y arriver. Et nous, ce que nous souhaitons, c'est ne plus avoir d'échecs. Que ce soit à partir du secondaire, du primaire et du supérieur, qu'on n'ait plus ce phénomène. On dépense un argent fou. En budget de l'État, il est énorme. Vous imaginez le budget de l'État pour l'éducation dans notre pays? Alors qu'est-ce qu'on fait? Nous devons rester dans cette situation. Moi je crois que tout le monde est conscient. أنا غادي نمشي يعني المطالب كفيدرالية ديال جمعية أمهات وآباء وأولياء التلاميذ بالنسبة لهذه المسألة هذه. أول مسألة هي إرجاع نظام المباراة بالنسبة لشهادة البكالوريا، ونزيدوا نطولوا له شي شوية في المدة، لأنه ولينا كنعرفوا بلي البكالوريا ولاو كيعطيوها 2 سنين. إلا كنا الدول اللي كناخذوه ونشربوه كنعطيوها 5 سنين و6 سنين، وشهادة البكالوريا ولينا كنعطيوها 2 سنين، وهذا راه شيء حتى هو كيعرقل شيئا ما. المسألة الثانية هي تعميم المنحة، واللي درنا فيها عدة بلاغات، واللي لحد الآن ما وصلناش لواحد الشيء اللي حقيقة يعجبنا كاملين ونرضوا عليه. وبالمناسبة هنا كنحيي السيد الرئيس سي محمد كنوش والناطق الرسمي باسم الفيدرالية، وكنتمنى لهم بجوج بهم الشفاء العاجل، لأنهم بجوج بهم فعكة صحية. والمسألة الثالثة هي النظر في المسألة ديال توفير المعاهد بالنسبة لوليداتنا كاملين، وربط التعليم بتأهيل سوق الشغل. من هنا كندعو كل المسؤولين على التربية والتعليم إلى ضرورة الموازنة بين التكوين المهني والتكوين العلمي في التعليم الجامعي حتى يتم تحقيق مبدأ تكافؤ الفرص في الحصول على العمل. سي حمدي باختصار. أنا عندي كجمعية مغربية لإطار التوجيه والتخطيط التربوي ما ليس إلا أن أزكي ما طرحه الإخوان، وأضيف الإضافة اللي كاين هي أولا النهوض بميدان التعليم هو نهوض بمجتمع، وميدان التعليم هو المدخل الأساسي، لأنه مدخل لكل القيم التي يمكن أن تعطى للمجتمع. أولا إصلاح البرامج والمناهج، لأنهم الآن المناهج والبرامج مبنية على المعارف وعلى تحسين المعارف، ويبنى عليها نظام التقويم. نظام التقويم يبنى على تقويم المعارف وليس الكفايات. إذا إصلاح المناهج والبرامج سيؤدي إلى إصلاح نظام التقويم، ولما لا إخراج الوكالة الوطنية للتقويم والتوجيه التي نادى بها الميثاق في سنة 2000
99 اللي حد الان اللي مازال مرات النور، وكل مره كيقطعوا لنا طريف. مره داروا وكاله ديال التكوين المهني، وكاله للمحاربه الاميه، الوكاله ديال التوجيه والتقويم اللي نادى بها الميثاق، لحد الان لم ترى النور وستعرف مجموعه من الاقتطاعات. اصلاح نظام البكالوريا، لانه الان المراقبه المستمره ولا النظام الجهوي ولا البكالوريا في شقها الوطني لا تمر على احسن ما. اذا اصلاح نظام البكالوريا واعطاء الاستقلاليه للجهات، لانه فعلا نحن ننادي بجهويه متقدمه. هذه الجهويه المتقدمه لن تترك المركز يتدخل في كل برامج المناهج. نادى بها الكتاب الابيض والميثاق الوطني، واعطى 15% للمناهج والبرامج المحليه، 15% للمناهج والبرامج الجهويه، والما باقي للمراكز السي حمدي الفكره مفهومه السي دبا باختصار شديد. الاقل واطلب كجمعيه لعقد حوار وطني صريح في جميع الفعاليات وجميع المتدخلين وكل المهتمين. مفهوم الفكره السي حمدي السي دبا باختصار. يناقشوا هذه المعضله الكبيره. اظن انه قضيه التربيه والتكوين هي قضيه مجتمع اولا، ثانيا انه نطمح ان تلعب الجامعه دور قاطره للتنميه ولاشعاع مجتمع العلم والمعرفه، ثالثا انه الجامعه هي الوحيد اللي يمكن له يكون كل الاجيال. كونت اجيال سابقا واللي هي الان محمله مسؤوليات، رغم يمكن كل ما نقول انه كونت اجيال محمله مسؤوليه الان، ولا زالت يمكنها تكوين اجيال مستقبلا ان شاء الله، وغادي تعرف التطور اذا كانت ايضا كل الشركاء استطاعوا يواكبوها ويعطيوها الامكانات المتاحه باش تقوم بهذه الادوار ديالها. سيدي بسم نقطة أساسية ومهمة الله يخليك، وهذا نداء لأن هذا منبر إعلامي وما يمكنناش نفوتوا هذه الفرصة بالنسبة للتلميذ الذي سيعاقب عقوبة الجنحة على الغش في الامتحان. حقيقة هذا راه حيف في حق أبنائنا. إذا كان الابن كيرتكب مخالفة وهو داخل الامتحان وأنه كيرتكب من شهر حتى ل5 سنوات، هذا منبر إعلامي وما يمكنليش نفوت هذه الفرصة النظر في هذه. لأن إذا كان وضع هذا النظام مجلس الحكومة كنتمناو على أن البرلمان ما يصدقش عليه، وحنا كأمهات وآباء ما كنتجوش مجرم وإنما كنتجو تلميذ. شكرا لك. شكرا لكم باسم طاقم البرنامج. كنتمناو كذلك حظ سعيد لكل الذين يجتازون والذين يجتازون امتحانات البكالوريا هذه السنه، وكذلك الحاصلين عليها او الذين سيحصلون عليها مستقبلا. اشكركم، اشكر الجمهور الحاضر معنا، اشكركم مشاهدينا الكرام على حسن التتبع، والى اللقاء في فرصه مقبله بحول الله.